بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى نتوكل ونستعين. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم ضمن مهرجان كأس آسيا لسباق الهجن العربية الأصيلة في هذا اليوم، يوم الاثنين 22 من شهر إبريل لعام 2019 الموافق لل17 من شهر شعبان لعام 1440 للهجرة. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، تتواصل منافسات صباح هذا اليوم على الهواء مباشرة في هذا النقل الحي وهذا النقل المباشر عبر قناة الريان الفضائية وقنوات التلفزة الناقلة على الهواء مباشرة لكأس آسيا لسباقات الهجن العربية الأصيلة. اليوم الموعد مع سن الحقائق وانطلاقة شوطنا الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله. 20 شوط وجوائز عينية قيمة، سيارات رصدت للفائزين بالمراكز الأولى في هذا اليوم، حيث سنشهد في الفترة المسائية إقامة 15 شوط. وهكذا مشاهدينا الأعزاء نتجه لنتعرف على المراكز المتقدمة الأولى في أقوى أشواط البكار في الفترة الصباحية. حضور جماهيري غفير، شعارات حضرت من كل مكان احتفالا واحتفاء بفوز منتخبنا الوطني لكأس آسيا في دورته الأخيرة. نتمنى التوفيق إن شاء الله لكل المتواجدين اليوم، لكل الحاضرين، والمتعة أيضا وطيب المشاهدة لإخواني المتابعين عبر شاشات التلفزة، عبر قناة الريان والقنوات الناقلة. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول في على المقدمة، محمد بالويهي بالهي الجحافي على مقدمة الشوط. على الصدارة ضيفة عزيزة عانية من سلطنة عمان الشقيقة للمشاركة في ميدان التحدي. مرحبا بضيوفنا الأعزاء، نرحب بكل الضيوف. المركز الثاني وصل التحذير، سعيد بن محمد بن طالب بن هليل يقدم تحذير على المركز الثاني. دخول واقتحام من الظبي لمقدمة الشوط، عتيق بن فران بن عتيق بن قريع مع المركز الأول، تليها على المركز الثاني الظبي محمد بن عبيد بن علي السناري خطفت المركز الثاني، وأيضا طارت بالمقدمة اختراق صاروخي من الظبي من خطفت المقدمة لمحمد بن عبيد السناري. في هذه اللحظات تبغي السيارة والناموس اليوم في كأس آسيا، تريد الموتر، تبغي الموتر اليوم ما شاء الله تبارك الله. المركز الثاني هنا الظبي أيضا لعتيق بن فران بن قريع. المركز الثالث يصل الزقيبة، شعر راشد بن محمد الزقيبة، عواصف تعصف بالمركز الثالث. بوشريدة قادم، راعي متعب ومرموق اللي بيتعبهم اليوم في هذه الانطلاقة الصباحية، بيصبحهم اليوم بوشريدة مع منوة صالح بن حمد بن صالح. بوشريدة يا سلام. المركز الخامس في يافي الجحافي راعية الإنجازات، عايدة من إصابة اليوم. نتمنى لك التوفيق يا أحمد مع إخوانك ملاك الهجن في ميدان التحدي، حيث سنشهد بعد مهرجان كأس آسيا إقامة مهرجان التحدي. نتمنى التوفيق للجميع في ختام الموسم، ما بعده إلا المقيض. يا مضمرين، هناك زعفران، هناك تكريم، هناك سيارات رصدت للفائزين. كيلوين انقضت، يتبقى كيلوين، المسافة هي ال4 كيلومترات. يلا يا السناري ركز، فالتركيز مطلوب. هناك سيارة بالانتظار، سيارة بالانتظار، سيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب بانتظار الفائزة بالمركز الأول. جيب كروزر يا السناري بالانتظار، نتمنى لك التوفيق إن شاء الله. الظبي مع المركز الأول مع صدارة الشوط. محمد بن عبيد السناري يقود هذا الشوط قيادة حكيمة مع المركز الأول الظبي، بينما المركز الثاني منوة يا منوة منوتها منوتها الناموس، منوتها التفوق اليوم. حصل دخول
واقتحام على المركز الثاني. أول نداء للشايبة خالد بن عبد العزيز بن محمد بن سالمين السويدي، خطفت المركز الثاني. السويدي طالب المركز الثاني. المركز الثالث منوة صالح بن حمد بوشريدة. الظبي لفران بن عتيق بن قريع مع المركز الرابع. المركز الخامس يصل الشعار البرشلوني. الله، سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي يقدم راهية على المركز الخامس. راهية يا راهية يا راهية مع المركز الخامس في هذه اللحظات مع شعار الأبطال البرشلوني. العودة مع 1200 متر الأخيرة. الظبي محمد بن عبيد السناري مع المركز الأول. السويدي قادم مع المركز الثاني. وفران بن عتيق بن قريع يقدم الظبي مع المركز الثالث. بوشريدة مع المركز الرابع. بن عنزان النعيمي مع المركز الخامس. عودتنا إلى الظبي مع الكيلو متر الأخير، مع الكيلو عن السيارة، ولكن التحرك من الشايبة والتحرك من الظبي. الله، مولع اليوم، مولع مهرجان كاس آسيا. معركة على اختطاف السيارة، معركة على اختطاف الناموس في هذا اليوم المشهود، في هذا اليوم عبر قنوات التلفزة. ظبي السناري ولا ظبي بن قريع ولا شايبة السويدي. الله، طار بها السويدي. بن عنزان قادم، راهية قادمة مع المركز الرابع، ولكن السويدي مع المركز الأول. بن قريع مع المركز الثاني. الله يا سلام، الشايبة في ريعان الشباب تقدم هذا العرض الفنان. ظبي بن قريع مع المركز الثاني. عتيق بن فران بن عتيق بن قريع مع المركز الثاني، ولكن السويدي خالد بن عبد العزيز بن سالمين السويدي مع المركز الأول يقدم الشايبة اليوم في هذا الشوط الرئيسي ليفتتح كأس آسيا للهجن في هذا المهرجان الكبير. سلام يا السويدي، سلام يا الشايبة، سلام. تنتزع السيارة والناموس وتفتتح أشواط هذا المهرجان. تهانينا لمالك الشايبة، تهانينا والناموس لخالد بن عبد العزيز بن سالمين السويدي، تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت الظبي عتيق بن فران بن عتيق بن قريع. المركز الثالث راهية سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. المركز الرابع الظبي لمحمد بن عبيد بن علي السناري. المركز الخامس سلم لبخيت بن علي بن بخيت بن مقارح. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم للخمسة المراكز المتقدمة الأولى، بينما الجوائز من المركز الثاني وحتى المركز العاشر جوائز نقدية قيمة رصدت للمراكز العشرة الفائزة اليوم. تهانينا والناموس لمالك الشايبة خالد بن عبد العزيز بن محمد بن سالمين السويدي. شايبة تنتزع وتختطف هذا الشوط الأول الرئيسي، وأول اسم يسجل فائزا بأول سيارات مهرجان كاس آسيا لسباق الهجن العربية الأصيلة يذهب مع مالك الشايبة خالد بن عبد العزيز بن سالمين السويدي. تهانينا السويدي. وتوقيت مميز يسجل في مهرجان بطولة كاس آسيا 2019 5 دقائق 53 ثانية 85 جزء من الثانية. توقيت خطير ينبأ عن قوة هذا المهرجان. تهانينا السويدي خالد بن عبد العزيز بن سالمين السويدي. المركز الثاني وصلت فيه الظبي، قطعت المسافة في 5 دقائق 55 ثانية 37 جزء من الثانية. التهاني والناموس لعتيق بن فران بن عتيق بن قريع. تهانينا والناموس يراعي الظبي، وتهاني لفران بن عتيق بن قريع. المركز الثالث وصلت راهية، قطعت المسافة في 5 دقائق 58 ثانية 31 جزء من الثانية. التهاني والناموس لمالك راهية سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. تهانينا والناموس لكل الفائزين. شوط البكار انقضى وذهب مع الشايبة وبن سالمين السويدي، وننتظر منافسات شوط القعدان. وارحب باخي وزميلي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدين الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم، أرحب بكل المتابعين في هذا اليوم وبداية
هذا السباق المهم في هذا الموسم، مهرجان بطولة كأس آسيا في ميدان التحدي درية ميادين سباقات الهجن العربية الأصيلة. أقيم هذا المهرجان في هذه المناسبة الغالية في هذا اليوم، وبداية هذا السباق يوم الاثنين 22 من إبريل 2019، حيث تخوض هذه اللجن بهذه الشعارات العملاقة اليوم أول منافسات هذه البطولة المهمة في ميدان التحدي. تابعنا شوط الشايبة قبل لحظات وكانت حاضرة في هذا الصباح الجميل في أول الأشواط الصباحية مع شعار السويدي خالد بن عبد العزيز السويدي، انتزعت وحققت ناموس الشوط الأول. تهنئة خاصة لمالكها. انطلق على بركة الله وقبل لحظات شوطنا الأول الرئيسي الخاص بالقعدان، وشوط مهم له سيارة في هذا الصباح. انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا. المركز الأول السيل عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي البريدي على المركز الأول على الصدارة يقود الأسماء. المركز الثاني هلاب. على المركز الثاني عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية على المركز الثاني. ثالثا هنا الشعار الأسود بالنجمة البيضاء ينطلق ويندفع صوغان جار الله بن علي بن جار الله البريد المري. المركز الرابع دينار خالد بن إبراهيم بن محمد الفضالة. المركز الخامس رعد حمد بن صغير بن حمد العويسي القادم من السلطنة للمشاركة. مرحبا بأبناء الخليج، مرحبا بإخواننا في هذا الميدان درة ميادين السباقات في الخليج. الله، الشوط الرئيسي الأول والقيادة مع هذا الشعار الجميل، مع هذا الشعار المميز. ينطلق السيل في مجموعة قوية في هذا الشوط الأول في الفترة الصباحية، لكن الرموز في الفترة المسائية إن شاء الله، رموز الحقائق، كؤوس البطولة، بطولة هذا المهرجان. الله، يا سلام يا السيل. على المركز الأول ينطلق عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي البريدي في انطلاقة موفقة إن شاء الله في هذا الشوط الأول الرئيسي. الله يا البريدي منطلق ومندفع وسائر في طريق الناموس بدون أي ملاحظات ولا أي خطورة على هذا البطل اللي ينطلق بالمركز الأول. المركز الثاني هذا خطير دينار. على المركز الثاني خالد بن إبراهيم بن محمد الفضالة على المركز الثاني. المركز الثالث يا بن بريك اللي غير إلى المركز الثاني، هذا هو هلاب عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع أول إعلان لرعد حمد بن صغير بن حمد العويسي، لا أعلناه بالمركز الخامس قبل لحظات. المركز الرابع الله، وصل بن شعيل هذا المتخصص مع الأشواط الرئيسية تحديدا، متخصص هذا الشعار مع الأشواط الأولى في هذا العالم الساحر. شعار بن شعيل منصور بن علي بن حمد آل شعيل المري، ويتدخل الزير. وصل الزير سالم. الله، علي بن سالم بجار الله بن سالمين المري على المركز الثالث يتدخل. وخطير هذا الاسم، ولكن العودة إلى البريدي. راح الكثير يا البريدي، لم يتبقى إلا القليل عن خط النهاية وعن الناموس. الله، البريدي السيل. يبدو أن الأمور للبريدي، يبدو أن الأمور تتجه مع شعار بوهادي مع المركز الأول يا البريدي. روح، ماذا تنتظر يا البريدي؟ ماذا تنتظر يا ابو هادي؟ روح الى الناموس، روح الى الفوز، الى الشوط الرئيسي الاول. ينطلق هذا شعار البريدي عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي البريدي مع المركز الاول، مع الشوط الاول
الشوط الرئيسي الأول. خطير هذا الزير، الزير بالمركز الثاني، ولكن البريدي يحقق الناموس. تهنئة خاصة يا ابو هادي، تهنئة خاصة على فوز السيل بالمركز الأول. تهنئة لابو هادي عبد الهادي بن حمد البريدي على فوز السيل بالمركز الأول في الشوط الرئيسي الأول. يحقق هذا الاسم، هذا الناموس. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي البريدي. المركز الثاني، المركز الثاني الزير علي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري. المركز الثالث يرعد حمد بن صغير بن حمد العويسي. المركز الرابع يمتعب راشد بن محمد بن حمد بن محمد الدعية. المركز الخامس وصل زاهي لحمد بن محمد الشراب المري. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لصاحب المركز الأول من حقق الناموس. تهانينا والناموس لمالك السيل عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي بن جابر البريدي. تهنئة يا ابو هادي على هذا الفوز، وناموس صباحي ولا اروع. ختامها مسك اليوم في هذا المهرجان. يقدم السيل في هذا الشوط الاول الرئيسي 5 دقائق 52 ثانيه 63 جزء من الثانيه. تهانينا لمالك السيل، ينتزع الشوط الرئيسي الاول مهديا ابو هادي هذا الناموس الصباحي وسياره تويوتا لاند كروزر بيك اب. تهانينا والناموس. المركز الثاني العويسي الجانب الاخر يحمل شعار احد اشقائنا وشعار قادم من السلطنه، شعار العويسي. 5 دقائق 54 ثانيه 35 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك رعد حمد بن صغير بن حمد العويسي. تهانينا والناموس. المركز الثالث 5 دقائق و54 ثانية 39 جزء من الثانية. وصل الزير لعلي بن سالم بن جار الله بن سالمين المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذن يحقق شعار البريدي وشعار عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي بن جابر البريدي ناموس الشوط الأول، وناموس ولا أروع في هذا الختام الكبير، ختام هذا الموسم. يحقق هذا الشعار ناموس مميز. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بأجمل وأطيب تحية، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. ينطلق شوطنا الثالث للحقائق الابكار، ومن مسافة 4 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب. إذا متابعينا الأعزاء، انطلقت الأسماء واندفعت الشعارات لتزين أرضية هذا الميدان. أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أرى خصة مع المركز الأول، خصة على أول الأسماء حمد بن غانم بن سلطان الهديفي من ينطلق مع المركز الأول. من يقدم لنا خصة المركز الثاني، تتقدم في دار الأسماء أغادير على ثاني التحديات راشد بن حمد بن راشد الكعبي. من يقدم لنا أغادير على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل مساحة على ثالث الأسماء، تتقدم بشعار صالح بن محمد بن سعيد آل نابت المري. من يقدم لنا مساحة على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل شنذارة على رابع الأسماء عويضة بن بخيت بن عويضة العذبة. من يقدم لنا شنذارة على رابع التحديات. يختطف المركز الرابع من قبل غارة بشعار سالم بن عبد الله بن راشد القليبي. من يتقدم مع المركز الرابع، من غيرت مع المركز الثاني، من تنطلق بشعار يا ابناء السلطنة. تنطلق غارة، وأيضا تصل مع المركز الخامس
تتقدم عجايب. فيصل بن سالم بن عبد الله المري من يقدم لنا عجايب على خامس الأسماء. إذا متابعينا الأعزاء، ها هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع خصة مع المركز الأول. حمد بن غانم بن سلطان الهديفي ينطلق مع المركز الأول، ينطلق بهذا الاندفاع، بهذه العزيمة على المركز الأول. من يقدم لنا خصة على أول التحديات، ولكن غارة يا القليبي، غارة تنطلق، غارة سالم بن عبد الله بن راشد القليبي على ثاني الأسماء يقدم لنا غارة. ينطلقون أبناء السلطنة على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل شعاع على ثالث الأسماء. عبد الرحمن بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري ينطلق ويقدم لنا شعاع على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل في رابع التحديات، تنطلق عجايب يا عجايب يا عجايب. فيصل بن سالم بن عبد الله المري. والمركز الخامس تصل في خامس الأسماء، تتقدم بهذا الانطلاق وهذا الاندفاع الكبير. الله يا القادمة، تنطلق غزل سعيد بن محمد بن علي الفهيد المري من يقدم لنا غزل. ولكن خصة مع المركز الأول، خصة يا الهديفي، خصة على أول الأسماء. حمد بن غانم بن سلطان الهديفي ينطلق مع المركز الأول، يقدم لنا خصة على أول الأسماء، على أول التحديات. ولكن غارة يا غارة على ثاني الأسماء. سالم بن عبد الله بن راشد القليبي، وأيضا تنطلق عجايب، تتقدم عجايب بهذا الشعار المميز. فيصل بن سالم المري، وأيضا تتقدم غزل سعيد بن محمد بن علي المري. ولكن متابعينا الأعزاء، أعود مع خصة، أعود مع شعار الهديفي. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. خصة لا زالت متحكمة بهذا المسار بشعار الهديفي. حمد بن غانم بن سلطان الهديفي، حافظي على هذا المستوى، حافظي على هذا الأداء الكبير. ولكن القادمة يتقدم في ثاني الأسماء، يتقدم شعار عجايب على ثاني الأسماء. فيصل بن سالم بن عبد الله. ولكن غزل على ثاني الأسماء وفي رصيدها سيارة. ولكن خصة والهديفي، وتتقدم غزل على ثاني الأسماء، تغازل الصدارة، تنطلق مع المركز الأول، ينطلق بهذا الشعار الكبير. سعيد بن محمد بن علي الفهيدة المري ينطلق مع غزل. ولكن راغب مشرفة يا الجوز، مشرفة غزل مشرفة اللحظات الأخيرة. ولكن مشرفة غيرت مع المركز الأول. حمد بن صالح بن سالم الجوز غادر بالناموس، غادر بالتحدي الأخير. مشرفة بهذا المستوى الكبير، مشرفة بهذا الأداء المثير، مشرفة لهذا الشعار بهذا المستوى الرائع. الله يا مشرفة، غزل مشرفة. واللحظات الأخيرة تهانينا والناموس لمالك مشرفة. حمد بن صالح بن سالم الجوز المري على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت غزل سعيد بن محمد بن علي المري. المركز الثالث وصلت عجايب فيصل بن سالم بن عبد الله المري. المركز الرابع وصلت خصة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. المركز الخامس سلابة الحميدي بن راشد بن سالم الأفجح المري. إذن متابعينا مشاهدينا الأعزاء، راقبنا هذا الاختطاف في اللحظات الأخيرة من قبل مشرفة حمد بن صالح بن سالم الجوز المري، ومن حققت الانتصار وحققت الفوز في هذا الشوط المميز. توقيت الزمني 5 دقائق 52 ثانية 92 جزء من الثانية تهانينا. والناموس المركز الثاني، المركز الثاني متابعينا الاعزاء، وصلت غزل
بشعار سعيد بن محمد بن علي الفهيد المري. 5 دقائق 53 ثانية 30 جزء من الثانية تهانينا والناموس المركز الثالث. المركز الثالث وصلت عجايب فيصل بن سالم بن عبد الله الفهيد المري. 5 دقائق 57 ثانية 36 جزء من الثانية تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذا الصباح وفي أول انطلاقات مهرجان بطولة كأس آسيا. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق رابع أشواطنا، شوط خاص بالقعدان. نذكر بالجائزة تويوتا لاند كروزر بيك أب في الانتظار للفائز بالمركز الأول. نسير مشاهدينا الكرام مع البداية، نتابع الصدارة وتابع أول المراكز وانطلاقة صوغان. محمد بن حمد بن صالح الشرقي من يبدأ بالبداية، بينما يتابع القادم المتحد علي بن طحنون بن جابر الجبران المري من يتقدم مع ثاني المراكز. بينما يتابع في هذه اللحظات، وصل مشاهدينا الكرام معتق يصل في هذه اللحظات خجيم بن علي بن حمد بن جابر العذبة يتقدم مع ثالث المراكز. ومن الجانب الآخر وصول من الشعار البرشلوني، وصل كفو سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. وخامس الأسماء وصل عناد عبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري يتقدم مع خامس المراكز. هكذا النداء متابعين الكرام لمراكزنا الأولى المتقدمة، ولكن العودة إلى الصدارة، العودة مع صوغان هنا مع أول المراكز. من ينطلق في الصدارة والبداية بشعار محمد بن حمد بن صالح الشرقي هنا على أول المراكز. بينما يتابع وصل عناد القادم مع ثاني المراكز عبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري. الله الله، من يتقدم في هذه اللحظات، من ينطلق مع ثاني المراكز. بينما يتابع التقدم في هذه اللحظات، وصل كفو بهذا الشعار المميز سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي هنا يتقدم مع ثالث المراكز ورابع الأسماء. وصول من المتحد علي بن طحنون بن جابر المري، ولكن شوف القادم وتابع التقدم. وصل هنا شعار خجيم بن علي بن حمد بن جابر العذبة يتقدم في هذه اللحظات. الله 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 يا الأسماء، الله يا التحديات، ولكن أعود هناك مع الصدارة. الله يا بن شعيل، هنا يشعل المنافسة. ينطلق بالبداية عناد هنا على الصدارة، ينطلق في أول المراكز عبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري هنا ينطلق. الله الله، ولكن شوف القادم، شوف القادم في هذه اللحظات. وصل صوغان مع ثاني المراكز. يعود صوغان محمد بن حمد بن صالح الشرقي القادم في هذه اللحظات، ولكن شوف القادم وتابع التقدم. وصل معتق هنا خجيم بن علي بن حمد بن جابر العذبة، ولكن بدأت الأسماء، بدأ الهجوم. وتابع هنا معزز محمد بن رفيد بن محمد آل زبدان يصل في هذه اللحظات ليعزز أيضا حضوره وانطلاقه القادم مع ثالث المراكز. ولكن أعود إلى الصدارة وتابع عناد وصوغان ومعزز. الله الله، الناموس وين؟ ولكن أتابع عناد وهنا أتابع القادم. الله الله الله، مع اللحظات الأخيرة القادم معزز هنا ينطلق مع الصدارة، يغير مشاهدينا الكرام. محمد بن رفيد بن محمد آل زبدان ينطلق مع هذه اللحظات ليعزز هذا الموقف، ليعزز هذا الانتصار بهذا الانطلاق على البداية والصدارة.
بالصدارة. معزز يغادر الجميع، ينطلق بناموس هذا الشوط. الله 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 على هذا الأداء بإشعار محمد بن فهد بن محمد آل زبدان المري، ينطلق بالصدارة، يغادر بناموس هذا الشوط، يظفر أيضا بالسيارة. تهانينا والناموس لمحمد بن فهد بن محمد آل زبدان المري على فوز معزز وانتصاره وانطلاقه في هذا الشوط، بينما وصل في ثاني المراكز عناد لعبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري. ثالث المراكز وصل مشاهدينا الكرام، وصل في ثالث المراكز فايد طالب بن صالح بن طالب بن عقيل النابت، بينما وصل في رابع المراكز كان الوصول من معتق خجيم بن علي بن حمد بن جابر العذبة. خامس المراكز وصل الحصان جابر بن محمد بن حمد بن محمد الدعية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا معزز من استطاع أن يخطف ناموس هذا الشوط ويهدي مالكه هذا الانتصار بتوقيت 5 دقائق 54 ثانية 10 من الأجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن فهد بن محمد آل زبدان المري على هذا الفوز وانتصار معزز وتحقيق ناموس هذا الشوط، بينما وصل عناد في ثاني المراكز ب5 دقائق 57 ثانية 16 جزء من الثانية. نهني مالك عناد عبد الله بن علي بن حمد آل شعيل المري. ثالث المراكز كان الوصول من فايد ب5 دقائق 57 ثانية و40 جزء من الثانية. نهني طالب بن صالح بن طالب بن عقيل الناب. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المميزة في هذه التحديات الجميلة ضمن فعاليات مهرجان بطولة كأس آسيا. بأول أيام هذا المهرجان نتواصل باندفاعة وانطلاقة الشوط الخامس لفئة الحقائق بكار من مسافة 4 كيلومترات. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الشعارات المنطلقة المتواجدة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. نتابع التحدي مباشرة مع البداية ومع صدارة الشوط. تتواجد دوما لفرج محمد بن طالب بن محمد بن هليل في القيادة، والريادة يقدم لنا دوما التي تنطلق مع المرتبة الأولى، بينما المركز الثاني وصلت حور لراشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، يتقدم مشاركا منافسا في هذه الانطلاقة قادما. بينما المركز الثالث وتابع المركز الثالث القادمة والمتواجدة العنود لحمد بن سعيد بن علي الجربوع المري، يشارك في هذا التحدي مع اندفاعات المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الاسماء والشعارات المشاركة في هذه المنافسة. تتقدم لبرقة لصالح بن طالب بن صالح بن عقيل، يتقدم مشاركا في هذا التحدي على المركز الرابع. بينما هنا الاسم القادم الذي تسلل وانطلق مباشرة الى المركز الرابع الباسلة لصالح بن حمد بن صالح بشريده المري، يتقدم باندفاعة الباسلة التي تحتل المركز الخامس وتسللت مباشرة الى المركز الرابع. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الافاضل للخمس المراكز الاولى، للخمس الاسماء الكبيرة التي تنطلق وتسيطر على زمام الامور، تندفع في مقدمة هذا الشوط. نعود مع البداية، نعود مع الصدارة ومع تحديات المقدمة والثنائية التي تنفرد في مقدمة هذا الشوط. حور على المركز الاول في انطلاقة وتحديات راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، تسلل مع حور التي انطلق وتجاوز في هذه اللحظات مع الصدارة، يتواجد في هذا الانطلاق. بينما المركز الثاني دوما قادمة من اجل التحدي حاضرة في هذا الشعار متواجدة بتواجد فرج بن محمد بن طالب بن محمد بن هليل المري، يشارك في هذه المنافسة، يتقدم مع دوما. بينما هنا شعار الدهن قادم مشارك مع العنود حمد بن سعيد بن
بن علي الجربوعي المري يشارك في هذا التحدي، متواجد ويترقب الموقف مع اللحظات الأخيرة، مشاركا متواجدا في هذه المنافسة. بشريدة غادم مع الباسلة في هذا الانطلاق، في هذا التحدي، في هذه المشاركة، تتقدم مع هذا الشعار المميز. صالح بن حمد بن صالح بشريدة يتقدم مشاركا في هذا التحدي، بينما المركز الخامس شعار جديد بدأ يتدخل في دائرة النداء والإذاعة. يتقدم في هذه اللحظات، يتقدم فهد بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري مع زاهية بأول نداء، وصلت مباشرة إلى المركز الخامس منطلقة في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذه المنافسة المميزة في هذا المهرجان الكبير، مهرجان بطولة كأس آسيا. في هذا التحدي، في هذه المنافسة، نتابع الشعارات التي تنطلق في هذا التحدي وبهذه المنافسة المميزة. الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير الذي يفصلنا عن الناموس وعن السيارة التي تنتظر عند خط النهاية. الدهن تسلل مع العنود القادمة الحاضرة المتواجدة في هذه المنافسة، منطلقة مع البداية بتواجد حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري، ينطلق في مشاركة وتحديات. العنود على المركز الاول، حور على المركز الثاني، يتقدم حور على المركز الثاني، راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري بشريده غادم مع الباسله على المركز الثالث في هذه المشاركه المميزه. المركز الرابع دومة بن هليل، وخامسا بن شعيل، ولكن مع العنود حور واللحظات الأخيرة بن حتروش والدهن في منافسة من أجل الناموس ومن أجل انتصار، ولكن الدهن ما زال مع العنود صامدا في البداية. حور تحاول مع اللحظات الأخيرة مع بن حتروش، ولكن اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، العنود الإنجاز، السيارة تقترب، الدهن يواصل مسيرة التحدي والاندفاع مع الصدارة في هذا الانطلاق. العنود حور والعنود وحور، الدهن وبن حتروش. اللحظات الأخيرة، السيارة حايرة بين اسمين عملاقين، العنود ولكن العنود تحقق هذا الانجاز. ثاني وناموس لحمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري على فوز العنود وتحقيقها لهذا الانجاز. ثاني والسلامات الى اهالي المملكة. المركز الثاني حور قدمت اداء متميز، راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. المركز الثالث الباسلة صالح بن حمد بن صالح بشريد. المركز الرابع عالية لسعد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن حمد النابت. المركز الخامس دوما لفرج بن محمد بن طالب بن محمد بن هليل. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا المنافسة، فكانت العنود حاضرة 5 دقائق 51 ثانية 83 جزء من الثانية. تهانينا. ثاني وناموس لحمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري على فوز العنود في المركز الاول. المركز الثاني حور 5 دقائق 52 ثانية 11 جزء من الثاني. ثاني وناموس لراشد بن علي بن حمد بن حتروش المري على فوز حور في المركز الثاني. المركز الثالث وصلت الباسلة مع بشريدة 5 دقائق 53 ثانية 56 جزءا من الثاني. ثاني وناموس لصالح بن حمد بن صالح بشريدة العذبة على فوز الباسلة في المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم، شوطنا السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية في أولى أيام هذا المهرجان الغالي، مهرجان بطولة كأس آسيا بتحديات وانطلاقات هذه الرياضة وهذه المنافسات الحاضرة والانطلاقات المتفاعلة والتي تجري على أرضية
ميدان التحدي لنبدأ مع مسيرة وانطلاقة هذا الشوط وأول المراكز. نتابع معكم شاهين لعبد المحسن بن طالب بن عمارة المري مقدمة لنا الصدارة والقيادة. المركز الثاني التواجد من قبل سياف فرج بن محمد بن حمد اللنجح المري مقدما لنا شعار بانطلاقة ثالث المراكز أو ثاني المراكز. المركز الثالث يتقدم بهذه اللحظات خلاب صالح بن راشد بن صالح الدعبة المري مقدما لنا أيضا انطلاقة شعاره. المركز الرابع أتابع معكم تواجد شيلي راشد بن مطر بن سعيد بن مطر المريخي خامس الأسماء وخامس التحديات. نشاهد ونتابع انطلاقة فياض محمد بن علي بن محمد بن أحمد الراشد. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة. ولكن نعود إلى المركز الأول إلى بن عمارة من يقدم دائما الإثارة المرافقة لشعاره الحاضر والمتواجد دائما بالانطلاقات وبالتحديات وبتقديم النوعيات الجميلة النادرة المثيرة التي تحمل لنا هذا الشعار وهذا الزي الجميل. ليقدم لنا بن عمارة انطلاقة شاهين والسلالة الشانية الحاضرة والمتواجدة مع البداية. تعود ملكية شاهين عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري على المركز الأول. المركز الثاني الله يا باللنجح يقدم لنا السياف فرج بن محمد بن حمد اللنجح المري يبحث باللنجح عن كسب الأرباح عن الناموس وعن التتويج وعن خطف سيارة تويوتا لاند كروزر بيكاب مع انطلاقة المركز الثاني. المركز الثالث بهذه اللحظات نتابع على ثالث المراكز نيشان الخاتم والمنطلق على المركز الثالث يحمل لنا نيشان شعار فرج بن علي بن حفار. ومع المركز الرابع نتابع قلاب صالح بن راشد بن صالح الدعم النابت المري. والمركز الخامس من الجانب الأيمن نتابع وقاد علي بن شفيع بن علي الفيدة المري مقدما انطلاقة وقاد. وهنالك اللي وصل بهذه اللحظات تقدم شيلي راشد بن مطر بن سعيد بن مطر المريخي ليتسلل المركز الثالث. ومع ايضا تسلل النداء والاسماء الخمسه الاولى المذاعه. هذه هي الاسماء الخمسه الاولى للنداء الثاني. ولكن نعود الى اول المراكز الى اول الاسماء الى المقدمه بن عماره ايضا قدم لنا في شوطه الماضي واتى وصيفا للسيارة أحد النجوم التي تحمل لنا هذا الشعار مع حور ليحضر ويقدم لنا بالعمارة مع انطلاقة شيء على المركز إلى أول ممني النفس أن يسجل نقطة ثمينة في هذه البطولة في بطولة كأس آسيا. يقدم لنا شاهين على المركز الأول. المركز الثاني سياف على المركز الثاني فرج بن محمد بن حمد بن لنجح المري مقدما لنا سياف. الاسمين الاول والثاني بدات تباعد المسافه بدات تقلص الفارق لكن الاسماء قادمه. اول القادمين اول الواصلين يصل بهذه اللحظه ويتقدم شعار بن حفيظ مع الذيب سالم بن حفيظ بن سالم النابت المري. المركز الرابع وصول مبلش صالح بن حمد بن محمد القمره. المركز الخامس يصل الرياض عبد الله بن سعيد محمد بن سعيد المري. وصلت الاسماء وصلوها للطلايب. الله بن ثلاب قادم الاسماء الخطيره واصله وكذلك شعار بالطفلة الواصل بهذه اللحظات والمقدم لنا مغادر. ولكن نعود إلى بن عمارة الأقرب للسيارة حتى هذه اللحظات مع انطلاقة شاهين على المركز الأول. شاهين لعبد المحسن بن طالب بن علي بن عمارة المري مع المقدمة اصمد يا شاهين. الأسماء قادمة بن حفيظ يقدم لنا شعاره مع انطلاقة الديم لسالم بن حفيظ بن سالم النابت المري. بن طفلة يقدم لنا القادر على المركز الثالث. ولكن البداية شاهين بن عمارة شاهين على المقدمة شاهين
على الصدارة. المركز الثاني ذيب بن حفيظ، ذيب بن حفيظ، شاهين الذيب شاهين بن حفيظ بن عمارة، بن عمارة بن حفيظ. اللحظات الحاسمة، الله يا شاهين، شاهين ما زال صامت حتى هذه اللحظات، ما زال الأقرب للسيارة، لكن الذيب المناوشات النهائية الأخيرة. بن عمارة، بن عمارة يخطف السيارة. سلام بن عمارة، سلام سلام وتحية واحترام لعبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل الذيب على المركز الثاني، سالم بن حفيظ، سالم النابت المري. المركز الثالث كان وصل من قبل بغادر الظافر بن تركيا الفطيحليان. المركز الرابع وصل مشاهدي الكرام رياض لعلي بن سعيد محمد بن سعيد المري. المركز الخامس وصل مبشر المبارك بن راشد بن ثلاب الهاجم. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا وشاهدنا معكم المنافسه التي حضرت في هذه الانطلاقه، وشاهدنا شاهين من خطفت سياره هذا الشوط. إذا مشاهدينا الكرام شاهين وصل إلى خط النهاية، توقيت الزمني 5 دقائق 52 10 أجزاء من الثانية. التبريكات لعبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري، لك الثاني بن عمار على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان وصل من قبل الذيب 5 دقائق 52 66 أجزاء من الثانية. التهاني التبريكات لسالم بن حفيظ، بسالم النابت المري، لك الثانية بن حفيظ على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل شعار بن طفلة 5 دقائق 54 27 جزء من الثانية. التبريكات لمالك مغادر ظافر بن تركي بن حمد الفطيحليامي، والتهاني لعامر بن طفلة على هذا الفوز المستحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انطلق شوطنا السابع، نتابع وإياكم هذه اللحظات ونتابع هذا الانطلاق والاندفاع مع شوطنا السابع لسن الحقائق البكار، والمسافة هي ال4 كيلومترات. نتابع هذه الأشواط مع هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق وجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب الفاز بالمركز الأول. نتابع في هذه اللحظات المقدمة والصدارة مع المركز الأول، ومع وضوح اللي على المقدمة لخالد بن حمد بن علي البريص المري على المركز الأول على المقدمة. هنا في هذه اللحظات نتابع المركز الثاني، والمركز الثاني الشامخة لصالح بن ناصر بن صالح الغيثاني على المركز الثاني. في هذه اللحظات المركز الثالث نتابع شقة لحمد بن زيد بن علي الشراب اللي على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع الجزيرة لناصر بن محمد بن راشد الرومي الدوسري، هنا متواجد أيضا مع المركز الرابع. المركز الخامس مع شعار بن جبران ووصول فزاعة عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، ونعود إلى المقدمة وإلى الصدارة وإلى من تحتل الصدارة، تحتل المقدمة مندفعة ومنطلقة بجماهيرها باندفاعاتها على المركز الأول. وضوح يا وضوح اللي على المركز الأول، خالد بن حمد بن علي البريص المري على المقدمة وعلى الصدارة هنا في هذه اللحظات، مع انطلاقة وضوح اللي على المركز الأول وعينها على سيارة هذا الشوط التويوتا لاند كروزر البيكاب هنا في هذه اللحظات مع هذا الشوط. وشوطنا السابع نتابع في هذه اللحظات انتصاف المسافة مع وضوح، وبدأت ما شاء الله يا وضوح على هذا الأداء. بينما المركز الثاني الشامخة صالح بن ناصر بن صالح الغيثاني على المركز الثاني في هذه اللحظات مع الشامخة اللي تقدم العرض الممتاز على المركز الثاني. بينما المركز الثالث نتابع هنا الجزيرة لناصر بن محمد بن راشد الرومي على المركز الثالث في هذه اللحظات في هذا الأداء. بينما المركز الرابع ومن يتصنف فزاعة هنا اللي على المركز الرابع نتابع فزاعة لعبد المحسن بن سالم بن جبران المري، ولكن نرى هناك شعار الدهن قادم نار على علم هنا مدمرة أيضا لراشد محمد بن عبد الله الزقيبة في هذه اللحظات.
وصاحب سيارة في هذا الصباح. الدهن هنا في هذه اللحظات من يقف خلف هذا الشعار باسم الزقيبة اللي على المركز الرابع، وغيرت في هذه اللحظات. ولكن شوفوا القادمة، شوفوا فزاعة اللي بدأت تتسلل، بدأت تغير إلى المركز الثالث بشعار عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المري. ولكن نعود مع أيضا 1200 متر الأخيرة، 1200 مع وضوح. الله يا وضوح اللي على المركز الأول، وضوح على المقدمة وعلى الصدارة منطلقة. بينما هنا الجزيرة أيضا نركز يا الرومي مع المركز الثاني في هذه اللحظات. ناصر بن محمد بن راشد الدوسري على المركز الثاني. المركز الثالث بن جبران قادم مع فزاعة على المركز الثالث في هذه اللحظات. عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المري مع المركز الثالث، وعينها على الناموس، عينها على الفوز. فزاعة على المركز الثالث. المركز الرابع، نتابع المركز الرابع والقدوم مع شعار بن جليميد. هناك مع روز مبارك بن راشد بن ثلاث بن جليميد الهاجري. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات صاحبة المركز الخامس ومن تصلنا هنا في هذه اللحظات اللي وصلت يا سلام. هناك اللي هي شقة لحمد بن زيد بن علي. ولكن نعود إلى المقدمة وإلى المقدمة والصدارة والأمتار المجنونة مع أيضا هنا 400 متر الأخيرة. ولكن الله يا وضوح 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 وضوح. فزاعة وضوح. يا سلام يا سلام. هنا أيضا بهذا الانطلاق مع المقدمة. ولكن الله يا سلام. شعار ابن عوض البريص. يا سلام على هذا الأداء. وضوح لخالد بن حمد بن علي العوض. تهانينا والناموس على هذا الفوز. فوز وضوح في هذا الشوط وانتزاع سيارة هذا الشوط. خالد بن حمد بن علي البريص المري. تهانينا والناموس على هذا الفوز وساعة وصول وضوح إلى خط النهاية. المركز الثاني فزاعة لعبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران. المركز الثالث روز لمبارك بن راشد بن ثلاب الهاجري. المركز الرابع وصلت العبار لمحمد بن حمد بن محمد القمرة. المركز الخامس وصلت الجزيرة لناصر بن محمد بن راشد الرومي الدوسري أيضا من وصلت هنا. ونتابع وصول وضوح. سلام يا وضوح، سلام على هذا الأداء وهذا التحدي وساعة وصول وضوح إلى خط النهاية. توقيتها الزمني 5 دقائق 54 ثانية و23 جزء من الثانية. تهانينا لمالك وضوح خالد بن حمد بن علي العوض أيضا على هذا الفوز. البريص يستاهلون الفوز والناموس. بينما المركز الثاني هنا وصلت فزاعة توقيتها 5 دقائق 55 ثانية و27 جزء من الثانية. تهانينا لمالك فزاعة عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران، والتهنئة موصولة لسالم بن جبران أيضا على هذا الفوز. بينما المركز الثالث وصلت روز توقيتها 5 دقائق 58 ثانية و56 جزء من الثانية. تهانينا لمبارك بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره هنا على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح عبر هذا المهرجان، مهرجان بطوله كاس اسيا. وعلى بركه الله ينطلق الشوط الثامن الخاص للقعدان الحقائق من مسافه 4 كيلومترات نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المنتفعه والباحثة عن الناموس. نبدأ مع البداية. أول المراكز نجد بشعار جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري يتقدم مع نجد على أول المراكز وأول التحديات. ثاني المراكز وثاني الانطلاق يتقدم على ثاني الأسماء وثاني الشعارات. كفو محمد بن جابر بن جار الله النابت المري يقدم لنا كفو على ثاني المراكز. ثالث الأسماء من الضيوف بشعار سهيل بن هادي بن علي بن حفار المري ينطلق مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز
رابع المراكز مشاهدينا متابعينا الاعزاء يصل القادم القاضي بشعار سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي مع رابع المراكز. خامس الاسماء المتقدم هياض بشعار حمد بن محمد بن جابر العاض المري يتقدم مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ولنا عودة مع البداية، نعود مع نجد على أول المراكز. بن ضرمان يقدم لنا نجد جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري ينطلق مع نجد على البداية. وعلى رأس حربة هذا الشوط ثاني الأسماء القادم كفو محمد بن جابر بن جار الله النابت المري يتقدم مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز شكلان على ثالث المراكز أو يتقدم مضيوف سهيل بن هادي بن علي بن حفار المري مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز يتقدم القاضي سعيد بن علي بن سعيد الجربوعي مع رابع المراكز. خامس الأسماء شعار بن قطامي يتقدم مع الرامي مع خامس المراكز مسعود بن محمد بن قطامي آلف هيده المري مع خامس المراكز وخامس الأسماء. ولكن أعود مع نجد على أول المراكز. نجد بدأ يباعد عن بقية المراكز. نجد ينطلق مع المقدمة والصدارة يبحث عن الفوز والانتصار. بن ضرمان جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري. ركز يا بن ضرمان، أرى الأسماء والشعارات قادمة، أرى الأسماء قادمة. شعار الجربوعي يتقدم مع القاضي سعيد بن علي بن سعيد الجربوعي وبن قطامي مع ثالث المراكز مع الرامي مسعود بن محمد بن قطامي آلف هيده المري. ورابع المراكز القادم مهيض فهد بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري. ولكن القادم شعار بن مهيرة والاسم القادم أيضا هياض بشعار العاض. ولكن أعود مع أجواء الكيلو متر الأخير والخطير وهناك نجد على المقدمة. الله يا نجد جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان ينطلق مع المقدمة ويضيف السيارة النقطة الثانية، يضيف السيارة الثانية أيضا في رصيد نجد جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري ينطلق من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات وهو على المقدمة وعلى الصدارة مع الفوز وعلى الانتصار. ثاني المراكز تتقدم مع ثاني المراكز الرامي مسعود بن محمد بن قطامي آلف هيده المري. ولكن البداية والصداية والسلام يذهب إلى أم المقارين. تهانينا والناموس لجار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري ينطلق مع نجد مع الفوز والانتصار. والتويوتا لاند كروزر بيك اب مع بن ضرمان. تهانينا والناموس لمالك نجد على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار وبدون أي توامر عصاته في بطانه. تهانينا والناموس الجار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري على فوز نجد على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني المراكز الرامي بشعار مسعود بن محمد بن قطامي آلف هيده المري. وثالث المراكز سياب بشعار مسفر بن علي بن فرج الرزق. وفي رابع المراكز هياض بشعار حمد بن محمد بن جابر العاض المري. وفي خامس المراكز القاضي بشعار سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي. مشاهدينا متابعينا الاعزاء هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك نجد ويتحطم التوقيت تحت أقدام نجد وبدون أي توامر. 5 دقائق 51 ثانية و44 جزءا من الثانية والتوقيت الأفضل في هذا الصباح. تهانينا والناموس لمالك نجد جار الله بن حمد بن محمد بن ضرمان المري. فتهانينا والناموس. ثاني المراكز الرامي بشعار مسعود بن محمد بن قطامي آلف هيده المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 55 ثانية و84
جزءا من الثانية تهانينا والناموس لمالك الرامي. ثالث المراكز وصل ثالث المراكز سياف، والتوقيت الزمني كان التوقيت الزمني 5 دقائق 56 ثانية و91 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك سياف مسمر بن علي بن فرج الرزق، فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة ضمن فعاليات مهرجان كأس آسيا. في هذا الانطلاق مشاهدين الأعزاء ينطلق شوطنا التاسع، شوط مخصص للإبكار الحقائق، وجائزة هذا الشوط سيارة لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. تمنياتنا لجميع المشاركين بالتوفيق والنجاح. نبدأ مشاهدي الأعزاء مع المراكز الخمسة الأولى في هذا التحدي. نتابع القادسية لخليل بن ناصر بن منصور بن خليل الشهواني يتقدم على بداية هذا الشوط مع القادسية، بينما المركز الثاني حربة لناصر بن محمد بن سالم بن محمد آل خليفة يتقدم، أو هنا هذه مشاهدينا الأعزاء هنا اللي تحمل رقم 36 لحظات بنوافيكم بمعلوماتها. بينما المركز الثالث القادمة في هذه اللحظات النعامة لراشد بن علي بن راشد بن لصم، هنا يتقدم في هذه اللحظات في ثلاث المراكز. بينما المركز الرابع يصل في هذه اللحظات شعار فرج بن حمد بن علي آل بريص المري بتقدم بلشة على رابع المراكز. وخامس المراكز مشاهدينا الأعزاء القادمة مشهورة محمد بن صالح بن حنظل الفهيدي المري القادم مع خامس المراكز. ومن الجانب الآخر اللي غيرت واحتلت المركز الأول سيوف لناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، ونذهب مباشرة إلى البداية ونتابع الصدارة والمقدمة القادسية لخليل بن ناصر بن منصور الشهواني يتقدم على هذه الأسماء المميزة، ولكن اللي غيرت من الجانب الآخر من المركز الخامس حتى المركز الأول هذه مشاهدين الأعزاء سيوف ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري على البداية يقدم سيوف في هذا التحدي. بينما المركز الثاني قادسية لخليل بن ناصر بن منصور الشهواني القادم مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع اللي تحمل رقم 36 نتابع الغزيل على المركز الثالث للسيد إحسان بن راشد آل بحيح المري القادم في هذه اللحظات مع الغزيل. بينما المركز الرابع نتابع مشهورة تريد الشهرة والناموس في هذا الشوط بشعار محمد بن صالح بن حنظل الفهيدي المري. والقادمة مشاهدينا الكرام نتابع التحدي، نتابع الانطلاق. الله يا هذا الأداء المميز، يا هذه الشعارات المشاركة. ونعود مباشرة مع انطلاقة شعار الشهواني خليل بن ناصر بن منصور الشهواني على البداية، ولكن اللي غيرت هذه بلشة، يا بلشتكم من بلشة لفرج بن حمد بن علي آل بريص المري على البداية. والقادمة في هذه اللحظات مشهورة في المركز الثالث محمد بن صالح بن حنظل الفهيدي المري على المركز الرابع. وخامس المراكز نتابع مشهورة إحسان بن راشد بن محسن بن ديلة المري. والمركز الخامس نتابع القادم مشاهدي الأعزاء حربة تصل بشعار ناصر بن محمد بن سالم بن محمد آل خليفة على خامس المراكز. هذه النتيجة مع أجواء الكيلومتر الأخير، السيارة بالانتظار. الله يا المقدمة القادسية على الصدارة، خليل بن ناصر بن منصور الشهواني يطير بناموس هذا الشوط حتى هذه اللحظة، ينطلق مع القادسية. ولكن أتابع بالشفي ثاني المراكز فرج بن حمد بن علي آل بريص المري، والقادم كذلك
مشاهدينا الاعزاء القادم احلى. وصلت مشهوره محمد بن ناصر بن حنظل الفيدي المري، ولكن خلاص الناموس مع القادسيه تحمل الرقم 1 وهي في المرتبه الاولى، وكذلك مشهوره في المركز الثاني وتحمل الرقم 2. هذه مشاهدينا الاعزاء القادسيه مع الشهواني خليل بن ناصر بن منصور بن خليل الشهواني يقدم القادسيه في هذا الشوط المميز ويخطف السياره. تهانينا لك الشهواني على هذا الاداء المميز مع القادسيه ولحظه الوصول والعبور الى خط النهايه. تهانينا. والناموس المركز الثاني مشهوره محمد بن صالح بن حنظل الطلاب الفهيد المري المركز الثالث. جاءت في مشاهدينا الكرام بلشه لفرج بن حمد بن علي البريس المري. والمركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من قبل الغزي الحساب بن راشد بن محسن بن ديره. وخامس المراكز وصلت فيه الجازي لعبد الله بن حمد بن ناصر بن جمعان المري. اذا مشاهدينا الاعزاء تهانينا وناموس مره اخرى لمالك القادسيه خليل بن ناصر بن منصور الخليل الشهواني. توقيت الزمن 5 دقائق 51 ثانية و47 جزء من الثاني. تهانينا وناموس. بينما المركز الثاني حلت فيه مشاهدينا الاعزاء مشهوره محمد بن صالح بن حنظله الطلاب الفهيد المري، وتوقيت الزمن 5 دقائق 53 ثانية و11 جزء من الثانية. تهانينا وناموس. بينما المركز الثالث وصلت فيه مشاهدينا الكرام المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الاعزاء ومتابعينا الافاضل بلشه فرج بن حمد بن علي البريس المري، والتوقيت الزمني 5 دقائق 57 ثانية و54 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا متابعين الكرام، انطلق على بركة الله في هذه اللحظات شوطنا العاشر من أشواطنا في هذا التحدي الصباحي المميز على ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن انطلاقة مهرجان بطولة كأس آسيا. على بركة الله يسير شوط آخر من أشواط التحدي والإثارة يحمل لنا منافسات جديدة مع انطلاق سن الحقائق. مسافتنا 4 كيلومترات. شوطنا العاشر يخص الحقائق القعدان، بينما الجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة لصاحب المركز الأول. نتمنى التوفيق لكل الأسماء المشاركة في هذا الشوط. نذهب مباشرة إلى المقدمة والصدارة إلى مقدمة الشوط مع المركز الأول. هذا هو سياف في مقدمة الشوط لظافر بن عبد الله بن فالح بن ظافر الهاجري من يقدم لنا سياف في مقدمة الشوط. النقلة مع المركز الثاني وتابع مع ثاني المراكز يأتي التقدم في هذه اللحظات من الرهاوي اللي خذ المركز الثاني. تعود ملكيته لحمد بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال من يقدم الرهاوي على المركز الثاني. النقلة مباشرة إلى ثالث المراكز. وصل الشايب في هذه اللحظة مع ثالث المراكز. تعود ملكيته لمحمد بن مبارك بن عبد الله بن مسفر آل جحيش من يتقدم على المركز الثالث بتقدم الشايب. بينما النقلة إلى المركز الرابع وفي رابع المراكز وصل مسيعيد في هذه اللحظة علي بن بخيت بن حمد بن علي بن مقارح من يتقدم على مستوى المركز الرابع. أما في خامس المركز الخامس وتابع القدوم في هذه اللحظات والاندفاع من المتحد لحمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري من يقدم المتحد على المركز الخامس. هذه نتيجتنا للمراكز الخمسة المتقدمة، ولكن هناك سيل جارف خادم خلف دائرة الندى في هذا المنظر الجميل، في هذا المنظر المثير على ميدان التحدي ميدان الشحانية في انطلاقة هذا المهرجان
مهرجان بطولة كأس آسيا. ما شاء الله تبارك الرحمن في اندفاعات الحقائق مع ال4 كيلومترات. ياهي منافسات وتحديات كبيرة من كل الشعارات المشاركة. تويوتا لاند كروزر بكف الانتظار. من المنتصر هنا مع لوحة الكيلو ونصف الكيلو؟ نعلن التواجد، لكن اللي غير شايب في مقدمة الشوط وفي عز شبابه محمد بن مبارك بن عبد الله بن مسفر آل جحيش من يتقدم على المركز الأول، من يندفع هناك في الصدارة وفي مقدمة الشوط، بينما في المركز الثاني أتابع مع ثاني المراكز يأتي التحرك في هذه اللحظات. وبدأ التقدم مشاهدينا الأعزاء من سياف لظافر بن عبد الله بن فالح الهاجري من ينطلق على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز أتابع اللي بدأ يتقدم في هذه اللحظة، بدأ الوصول والاندفاع والتقدم من مزعل لحمد بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري. مزعل بدأ يسير في هذه اللحظة، ولكن ارصد الوصول. بث يصل في هذه اللحظات بثا على الهواء مباشرة، يصل بث لعلي بن عبد المحسن بن راشد بن عبدان. بدأ يسير بتحدياته على المركز الثالث. وفي رابع المراكز شايش يتقدم لمسعود بن محمد بن علي الفيدة المري. وفي المركز الخامس هناك حشيم لحمد بن محمد بن جابر العاض المري. هذه نتيجتنا، ولكن اجواء الكيلومتر الاخير يا سلام يا مزعل. ازعل الجميع بتحرك الممتاز في مقدمة الشوط وعصاته في الابطان في هذا الاندفاع الكبير مع الامتار النهائية، مع الامتار الذهبية. مزعل في المقدمة وفي الصدارة حمد بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري على المركز الاول، ولكن بث خطير على المركز الثاني. بث بدأ يتقدم في هذه اللحظة علي بن عبد المحسن بن راشد بن محسن بن عبدان من يقدم لنا شعاره وتحدياته على المركز الثاني. يا سلام يا سلام، اللحظات الأخيرة اللحظات الأخيرة، ولكن المقدمة عصاته في الابطان. مزعل مع الناموس والانتصار، دفعة ذاتي وأداء تلقائي يقود هذا الشوط بأريحية تامة إلى السيارة والانتصار إلى الناموس. مزعل اللحظات الأخيرة، هذا هو مزعل بطل هذا الشوط. تهانينا والناموس لحمد بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري. المركز الثاني من وصل بث في ثاني المراكز لعلي بن عبد المحسن بن راشد بن محسن بن عبدان. وفي ثالث المركز الثالث من وصل الشايب لمحمد بن مبارك بن عبد الله بن مسفر آل جحيش. بينما في المركز الرابع وصل حشيم لحمد بن محمد بن جابر العاض المري. وفي خامس المراكز شايش لمسعود بن محمد الفيدة المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء. لنا عودة مع التوقيت الزمني. لحظة وصول مزعل الى خط النهاية قاطع ال4 كيلومتر في فترة زمنية مقدارها 5 دقائق 54 ثانية 51 جزء من الثانية. هذا هو توقيت مزعل والعصا في الابطان. تهانينا لحمد بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري على فوز مزعل بالمركز الأول. بينما في ثاني المراكز وصل بث في توقيت مقداره 5 دقائق 55 ثانية 53 جزءا من الثانية. تهانينا لعلي بن عبد المحسن بن راشد بن محسن بن عبدان على فوز بث بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز من وصل الشايب توقيته 5 دقائق 55 ثانية 92 جزء من الثاني. تهانينا لمحمد بن مبارك بن عبد الله بن مسفر آل جحيش على فوز الشايب بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام من هنا من أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. يسير هذا الشوط شوطنا ال11 المخصص للحقائق الابكار وال4 كيلومترات هي الحاضره والمحدده مسار هذه الانطلاقات الصباحيه المتميزه مباشره مع هذه الشعارات وهذه الاسماء الكبيره المشاركه في هذا الانطلاق المميز والمسار الرائع. مباشره مع البدايه مع المركز الاول مع عهد حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري من يقدم لنا عهد مع الصداره مع المركز الاول. بينما المركز الثاني أتابع سيد عمر بن محمد بن ماجد
ماجد بن محمد الحجري من يقدم لنا سيد مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع سحابة فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب مع المركز الثالث. والمركز الرابع من تسللت من ميمنة الميدان في هذه اللحظات طواري مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد اليربوعي. هناك من الجانب الآخر المركز الخامس وتابع التقدم والوصول من قبل العنود عبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوعي المري. هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول مع الصدارة. يا سلام، هناك البداية والمركز الأول شعار الجربوعي من يقدم لنا عهد مع الصدارة مع المركز الأول. حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري مع الصدارة في هذه اللحظات، بينما المركز الثاني وتابع شعار الحقري من يقدم لنا تحديات المميزة والجميلة. أحد الضيوف القادمين من السلطنة المشاركة هنا في أرضية ميدان التحدي سيدة مع المركز الثاني عمر بن محمد بن ماجد بن محمد الحقري. المركز الثالث وتابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار من ميمنة الميدان شعار بن محميد يقدم لنا طواري مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. لكن تابع الدخول، تابع التسلل اللي وصلت في هذه اللحظات. وصلت هنا الذيبة ملحان بن راشد بن حبيبة المري يصل مقدما لنا تحديات المميزة وأيضا وصول التقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار. ووصلت الشبلة مبارك بن سعيد بن حمد الفسر المري يصل أيضا مقدما لنا شعاره المميز. بينما وتابع الوصول التقدم مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصل في هذا المسار. ووصلت الدوحة حمد بن صالح بن حمد بن محمد ابو صلعة يصل ايضا مع رابع التحديات. بينما الوصول من شان سعود بن محمد بن سالم بن محمد آل خليفة يصل مقدما لنا شعاره المميز على مستوى المركز الخامس. لكن نعود مع البداية، نعود مع عهد مع الصدارة، عهد مع الجربوعي من يقدم لنا عهد مع المركز الأول مع الصدارة. يا سلام، لكن بن حبيبة يشكل الضغط في هذه اللحظات مع أيضا انطلاقة الذيبة ملحان بن راشد بن حبيبة المري. بينما المركز الثالث وتابع الوصول والتقدم هنا مشاهدينا الكرام من الشبلة مبارك بن سعيد بن حمد الفسل المري. وأيضا يصل في هذا المسار تصل شان سعود بن محمد بن سالم بن محمد آل خليفة على مستوى المركز الرابع. المركز الخامس من تتقدم في هذا المسار المميز والجميل اللي واصل هنا. ووصلت أيضا مثايل جبر بن فيصل بن جبر الرمزاني النعيمي يصل مقدما لنا شعاره. لكن البداية الله يا سلام، البداية مع عهد مع المركز الأول مع الصدارة. لكن بن حبيبة من ميمنة الميدان أرصد الوصول أيضا من وصلت في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام يا سلام، لكن عهد ما طاعة تسلم. الله يا سلام، تابع هذا الأداء المميز، تابع هذا الأداء الرائع والجميل، ولكن تابع هذا الأداء المميز. مشاهدينا الكرام تابع التسلل في هذه اللحظات. هنا عسيلة زيد بن راشد بن زيد بن محسن آل نديلة المري من غيرت إلى الصدارة، غيرت إلى المركز الأول في هذه اللحظات. عسيلة لكن بن حبيبة قادم على مستوى المركز الثاني يقدم لنا تحديات المميزة مع انطلاقة الذيبة. لكن عسيلة مع الصدارة وبن حبيبة قادم يشكل الضغط. لكن عسيلة الله يا سلام، عسيلة من خلصت الامور وانتزعت السياره. لكن بوشريده وصل بوشريده تابع هذا الاداء. الله يا سلام، من فاجاتنا مع الامتار الاخيره. سلام بوشريده، سلام ايضا علاج تهانينا والناموس يا بوشريده على هذا الاداء المميز والجميل. يا سلام على هذا الاداء الرائع والجميل. مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل، من فاجاتنا مع الامتار الاخيره بشعارها المميز والجميل. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار اللي هي علاج صالح بن حمد بن صالح ابو شريده العذبه على هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس. المركز الثاني مشاهدينا الكرام وصلت مع المركز الثاني الذيبه بشعار ملحان بن راشد بن حبيب المري. المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث مشاهدينا متابعينا الكرام كان الوصول من عسيله لزيد بن محسن بن زيد بن محسن آل نديلة المري. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الكرام من الشبلة مبارك بن سعيد بن حمد الفسر المري. المركز الخامس
المركز الخامس وصلت مشاهدينا الكرام عهد حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري. هكذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس نزفها خالصة إلى مالك علاج صالح بن حمد بن صالح أبو شريدة العذبة، من قدم لنا علاج مع الأمتار الأخيرة والأمتار المجنونة. 5 دقائق 59 ثانية 85 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لصالح بن حمد بن صالح أبو شريدة العذبة على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني ووصل شعار بن حبيبة مقدما لنا أيضا ذيبة 6 دقائق بدون ثواني 57 جزء من الثانية. تهانينا والناموس إلى ملحان بن راشد بن حبيبة المري. والمركز الثالث وصلت مشاهدينا متابعينا الكرام عسيلة مع المركز الثالث وتوقيت الزمن 6 دقائق وثانيتين و37 جزء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا مشاهدينا الكرام إلى مالك عسيلة زيد بن راشد بن زيد بن محسن آل نديلة. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل كانت تحديات هذا الشوط، ولكن الكلمة تعود إلى زميل شقاع العتيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، على بركة الله انطلق شوطنا 12 للقعدان الحقائق، ومن مسافة 4 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيكاب. إذا متابعينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، انطلقت هذه الأسماء، اندفعت هذه الشعارات. أتقدم مباشرة مع المركز الأول أرى هداج، مع المركز الأول عبد الرحمن بن راشد بن محسن بن عبدان من يقدم لنا هداج مع المركز الأول مع أول الأسماء. ولكن اختطف المركز الأول من قبل الأسد عبد الله بن علي بن حمد بن نورة من يقدم لنا الأسد على المركز الأول. المركز الثاني يتقدم متعب عجمي بن محمد بن حمد الدعية من يقدم لنا عجمي على ثاني الأسماء على ثاني التحديات. المركز الثالث يتقدم في ثالث الأسماء بطاش عبد المحسن بن سالم بن جبران المري من يتقدم مع بطاش على رابع الأسماء. ولكن أرى إني يرى الحصان، إني يرى هذا التقدم المثير من قبل الحصان على المركز الخامس. يتقدم مع المركز الرابع محمد بن ناصر بن محمد آل طريبيل المري يتقدم مع المركز الرابع. ولكن القادم مخلاب، يا مخلاب، مخلاب لسلطان بن عبد الله بن سالم الحوسني من يقدم لنا مخلاب من غير مع المركز الثاني. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع الريادة، أعود مع الصدارة. الله يا الأسد من يتقدم الأسد عبد الله بن علي بن حمد بن نورة من ينطلق مع المركز الأول على أول الأسماء. المركز الثاني يصل مخلاب، يتقدم الحوسني على ثاني التحديات. الله يا سلطان يا بن عبد الله يا بن سالم يا الحوسني ينطلق على ثاني الأسماء. بن طريبل خبير المضمرين ينطلق مع المركز الثالث. المركز الرابع يصل متعب، متعب يا متعب، متعب يا متعب عجمي بن محمد بن حمد الدعية ينطلق مع المركز الرابع. المركز الخامس يتقدم جلمود محمد بن حمد بن صالح آل نابت المري ينطلق مع المركز الخامس يقدم لنا جلمود. ولكن متابعينا الأعزاء أعود مع المركز الأول 1200 1200 يا مضمرين يا متابعين. إني أرى من يتقدم مع المركز الأول الأسد، ولكن خبير المضمرين بخبرة التضمير بخبرة السنين ينطلق مع المركز الأول، ينطلق مع الأسد. بن طريبيل يغير مع المركز الأول بهذا الأداء الكبير. ولكن القادم يتقدم متعب، ينطلق متعب. والمركز الثالث يصل إزعاج، إزعاج مع المركز الثالث. وبن يتقدم مع المركز الرابع رابع الأسماء بن جبران على المركز الرابع. ولكن أعود مع الحصان، أعود مع بن طريبيل. ولكن بن جبران ما من همان، ما من همان غير مع المركز الأول. يتقدم بن جبران مع بطاش، مع بطاش. ولكن إزعاج، إزعاج،
إسعاج، ويتقدم مع المركز الثالث مشهور، ولكن بن جبران يتقدم مع بطاش. مشهور وبن جبران ينطلق مع بطاش. مشهور وبطاش والقادم يتقدم مع المركز الثالث. مشهور وبطاش، ولكن مشهور ينطلق. سالم بن حمد بن سعيد المري غادر بهذا الناموس، غادر بالانتصار. يا بن مهيرة ماذا انت فاعل بهذا العرض المميز؟ يتقدم مع مشهور اللاند كروزر مع بن مهيرة مع مشهور. سلام يا مشهور، سلام، تهانينا. والناموس المركز الثاني. وصل بطاش على ثاني الأسماء عبد المحسن بن سالم بن جبران المري المركز الثالث. المركز الثالث الصامل علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم. المركز الرابع وصل مغامر عبد المحسن بن راشد بن زيد آل بحيح المري المركز الخامس. وصل ازعاج بجاد بن محمد بن بجاد المري. اذا متابعينا مشاهدينا الاعزاء راقبنا شعار بن مهيرة من قدم لنا في هذه اللحظات مشهور سالم بن حمد بن سعيد بن مهيرة المري بهذا العرض المميز وبهذا الاداء الكبير. 5 دقائق 53 ثانية 86 جزء من الثاني. تهانينا. والناموس المركز الثاني. ثاني الاسماء وصل شعار بن جبران من قدم لنا بطاش عبد المحسن بن سالم بن جبران المري. 5 دقائق 55 ثانية 66 جزء من الثاني. تهانينا. والناموس المركز الثالث. ثالث الاسماء وصل الصامل علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري. 5 دقائق 56 ثانية 22 جزء من الثاني. تهانينا. والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، يتجدد اللقاء في منافسات هذا الصباح وانطلاقات سن الحقائق. على بركة الله ينطلق شوطنا الثالث عشر تويوتا لاند كروزر بكاب للفائز بالمركز الأول وجوائز نقدية قيمة من المركز الثاني حتى المركز العاشر. نسير مشاهدينا الكرام مع هذه الانطلاقة ونتابع البداية. مهمة من تبدأ هذه المهمة هنا على الصدارة لناصر بن حمد بن حبيد الزرعي القادم من السلطنة. ترحيبا أيضا بالقادمين والمشاركين معنا في ميدان الشحانية. هنا يتقدم الزرعي في هذه المهمة الصعبة، بينما أتابع معزة القادمة مع ثاني المراكز صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت يتقدم مع ثاني المراكز وثالث الأسماء. أتابع من الجانب الآخر وصلت بطولة لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يقدم بطولة مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء. وتابع مشاهدينا الكرام وصول من مذيار عبد الله بن سالم بن عبد الله النابت. هنا يقدم مذيار القادمة مع هذه اللحظات، بينما أتابع من الجانب الآخر وصول من شيمة صالح بن حمد بن صالح بوشريدة يتقدم في هذه اللحظات. وخامس الأسماء وصلت مطرة عبد الله بن حمد بن محمد بن صلعة يتقدم في هذه اللحظات. الله يا الأسماء القادمة مشاهدينا الكرام والمتواجدة في هذا الشوط. ولكن أعود إلى الصدارة، أعود مع مهمة على البداية على الانطلاق الأول. ناصر بن حمد الزرعي يتقدم في هذه اللحظات، يقدم مهمة هنا على الصدارة، بينما أتابع القادمة الكايدة جار الله بن متعب بن حمد المرخص المري. يا مرحبا بالكايدة وانطلاقها المميز من تتقدم مع ثاني المراكز. بينما أتابع من الجانب الآخر مطرة عبد الله بن حمد بن محمد بن صلعة قادم في هذه اللحظات. الله يا الأسماء. ولكن أتابع التقدم في هذه اللحظات. وصلت الغشامية
جابر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يتقدم في هذه اللحظات. وهنا وصلت سما منصور بن سعيد بن ناصر بن درهم الهاجري يقدم سما، تتقدم في هذه اللحظات. الله يا الاسماء. ولكن اعود مع اشعار بوصلعه، ينطلق مع مطرة على الصداره، تنطلق مطرة مشاهدينا الكرام. عبد الله بن حمد بن محمد بوصلعه يتقدم في هذه اللحظات، ينطلق بالصداره. 1200 يا بوصلعه، ما تبقى عن النهايه. وهنا الزرعي اهالي السلطنه مع مهمه ناصر بن حمد الزرعي مع ثاني المراكز. وتابع التقدم وصول من سما منصور بن سعيد بن ناصر بن درهم الهاجري، خطير وقادم ايضا في هذه اللحظات. ثلاثيه مشاهدينا الكرام. بينما اتابع رابع المراكز هناك الغشاميه جبر بن جاسم بن ربيعه بن عيسى الكواري. ولكن اعود مع الصدارة، أعود مع مطرة. الله يا أبو صلحة هنا مع الصدارة، ينطلق مع مطرة عبد الله بن حمد بن محمد وصلعة مع الصدارة مع الناموس. الله. ولكن سما والزرعي مع مهمة. سما تغير هنا في ثاني المراكز. منصور بن سعيد بن ناصر بن درهم ينطلق مع ثاني المراكز. سما تصل. وهناك الزرعي مع مهمة. ولكن بوصلعة يغادر، ينطلق مع الصدارة مع هذه اللحظات. الله مطرة تنتزع ناموس هذا الشوط، تغادر الجميع، تصنع هذا الفارق هنا على الصدارة. مطرة بوصلعة تظفر بناموس هذا الشوط. هنا مشاهدينا الكرام في هذا الانفراد، في هذا الانطلاق، نتابع مطرة. واسعد الله صباحك يا ابو صلعة على هذا الفوز والانتصار هنا مع اللحظات الاخيره. تهانينا والناموس لعبد الله بن حمد بن محمد بوصلعه على فوز مطره وانتزاعها ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس. ثاني المراكز وصلت سما لمنصور بن سعيد بن ناصر بن درهم الهاجري. وثالث المراكز وصلت وفاء مسعود بن عبد الهادي بن علي الفهيد المري. بينما وصل في رابع المراكز وصلت شقرة راشد بن علي بن راشد بن ديلة. بينما خامس المراكز كان الوصول من مهمة ناصر بن حمد الزرعي. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا اشعار بوصلعة، من استطاع ان ينتزع ناموس هذا الشوط. نتابع مطرة وتوقيتها الزمني هنا مشاهدينا الكرام 5 دقائق 51 ثانية 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن حمد بن محمد بوصلعة على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز مشاهدينا الكرام وصلت سما بتوقيت زمني 5 دقائق 54 ثانية 51 جزء من الثانية. نهني منصور بن سعيد بن ناصر بن درهم الهاجري. بينما وصل في ثالث المراكز مشاهدينا الكرام وفاء ب5 دقائق 56 ثانية 5 من الأجزاء من الثانية. نهني مالكي وفاء مسعود بن عبد الهادي بن علي الفهيد المري. تهانينا والناموس للجميع. الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب في ضمن فعاليات مهرجان بطولة كأس آسيا بأول أيام هذا المهرجان المميز. نتابع هذه الشعارات التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار وعن السيارة التي رصدت عند خط النهاية. شوطنا ال14 ينطلق لفئة الحقائق القعدان 4 كيلومترات. هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء والأعداد الكبيرة التي تشارك في هذا التحدي المميز والجميل. نتابع المنافسة، نتابع التحدي مباشرة مع أول المراكز، حيث يتواجد شاهين لراشد بن مبارك بن زايد الخيارين. يتواجد منطلق مع البداية، متواجد
في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني أتابع شاهين لسعد بن محمد بن سالم بن جهويل يتواجد مشاركا في هذه المنافسة، يحتل المرتبة الثانية. المركز الثالث يتواجد الفهد لسالم بن علي بن فهد. آل زبدان المري يتواجد مشاركا منافسا في انطلاقة الفهد الذي يتواجد على المركز الثالث. المركز الرابع أتابع الأسماء القادمة، يتواجد نجلي عبد الهادي بن محمد بن علي بن سويري المري يحتل المركز الرابع، بينما المركز الخامس يتابع الشعار القادم المتواجد في هذه الانطلاقه، يتواجد شلال لراشد بن بريك بن صالح الجربوع المري هنا في هذه المنافسه، يتغدى في هذا التحدي متواجدا في هذه المنافسه المميزه. هذه نتيجه مشاهدينا ومستمعينا الافاضل للخمس الاسماء الاولى التي تسيطر وتتواجد في موقع التحدي والمنافسه في هذا الانطلاق. باول نداء دمتم على مسامعكم بالوفاء والتمام. نعود ونتابع التحدي والمنافسه على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا المهرجان المميز في بطوله كاس اسيا، في هذا التحدي الجميل على ارضيه ميدان الشحانيه. نعود مع الصداره حيث يتواجد شاهين المنطلق بالشعار الخيارين راشد بن مبارك بن زايد الخيارين مع البدايه ينطلق ويسيطر على زمام الامور، ما زال في القياده، ما زال في الرياده. ينطلق شاهين متواجدا مع الصداره محافظا على زمام الامور. المركز الثاني يتقدم شاهين اخر يحلق على ارضيه ميدان التحدي مشاركا في هذه المنافسه. سعد بن محمد بن سالم بن جهويل يتواجد في المركز الثاني، بينما المركز الثالث يتواجد الفهد لسالم بن علي بن فهد. آل زبدان المري متواجدا في هذه المنافسة. أتابع المركز الرابع الاسم القادم والمشارك، يتواجد شلال راشد بن بريك بن صالح الجربوعي المري وشعار بن جبران يتقدم هنا مشاركا في هذه المنافسة. معزز لعبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوعي المري وصل في هذا التحدي، وبأول نداء مباشرة وصل إلى دائرة الصراع والنزاع من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. نتابع التحدي ونتابع الشعارات المميزة التي بدأت تتدخل في دائرة النداء والإذاعة. نتابع الأسماء المميزة. هناك سيارة تنتظر عند خط النهاية، تنتظر هذه الشعارات المميزة التي تتواجد في هذه المنافسة الجميلة. ولكن شاهين الخيارين ما زال في القيادة، ما زال في الريادة. ينطلق بهذا التحدي، يتواجد مشاركا راشد بن مبارك بن زايد الخيارين، ولكن معزز بن جبران وصل بهذه اللحظات، وصل بهذا التحدي، تسلل مباشرة إلى مقدمة الشوط عندما وصلنا إلى لوحة الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير. بن جبران يتقدم مع معزز عبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوع المري، تقدم وانطلق مباشرة، ولكن اسم جديد يتدخل في دائرة الصراع والنزاع. وصل قابس لمحمد بن حمد بن صالح بن سعد النابت على المركز الثاني بأول نداء مباشرة. وصل إلى موقع التحدي والمنافسة معزز وقابس. قابس هنا، قابس ومعزز، معزز بن جبران، قابس النابت في منافسة من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. ولكن معزز عبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوع المري يتقدم، ينطلق مع الصدارة، ما زال محافظا على مقدمة الشوط. قابس على المركز الثاني يواصل مسيرة الضغط لكي ينتزع الناموس بقيادة محمد بن حمد بن صالح بن سعد النابت. ولكن بن جبران واللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، معزز يقترب من الناموس، يعزز هذا الانتصار في هذا التحدي، في هذا الانطلاق. بن جبران يزيد من الإنجازات، يزيد من التحدي والمنافسة مع معزز الذي ينطلق ويحقق هذا الانتصار. تهانينا لعبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوع المري على فوز معزز وتحقيق للإنجاز. تهانينا وألف مبروك. والتوقيت الزمني يتحطم تحت أقدام معزز من حقق هذا الإنجاز. المركز الثاني قابس لمحمد بن حمد بن صالح بن سعد النابت. المركز الثالث
المركز الثالث وصل السبع لعلي بن سعيد بن ناصر بن درهم الهاجري. المركز الرابع شلال لراشد بن بريك بن صالح الجربوعي المري. المركز الخامس مبلش لمسعود بن محمد بن حمد الفهيده المري. هكذا مشاهدينا مستمعينا الافاضل تابعنا هذا التحدي في بطولة كاس آسيا، فكان معزز حاضرا متواجدا متوجا بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لعبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوعي المري على فوز معزز والتوقيت الافضل والاجمل مع معزز من حقق هذا الانجاز. 5 دقائق 50 ثانيه 54 جزءا من الثانيه. تهانينا والف مبروك على هذا الانتصار. المركز الثاني قابس جاء بالتوقيت زمني وغدره من مسافه 4 كيلومترات في هذه المنافسه. 5 دقائق 52 ثانيه 46 جزءا من الثانيه. تهاني وناموس لمحمد بن حمد بن صالح بن سعد النابت على فوز قابس في المركز الثاني. المركز الثالث وصل السبع في المركز الثالث. تهاني وناموس لعلي بن سعيد بن ناصر بن درهم الهاجري على فوز السبع في المركز الثالث. 5 دقائق 56 ثانيه 98 جزءا من الثانيه. تهانينا والف مبروك على فوز السبع في المركز الثالث لبن درهم. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء ما زالت الانطلاقات متواصلة والفعاليات مستمرة لانطلاقات هذه الفترة الصباحية لمنافسات سن الحقائق. انطلق بهذه اللحظات الشوط الخامس عشر المخصص لفئة الإبكار. مسافتنا المعروفة 4 كيلومترات هي المسافة المرافقة لهذه الشعارات الحاضرة والمتواجدة الباحثة عن كسب نقطة في هذه الانطلاقات في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا الحاضرة بهذه الفعاليات والانطلاقات المتواجدة. لنبدأ مع مسيرة أول المراكز ولنتابع خيرة على المركز الأول حمد بن سالم بن حمد، أو هنالك خيرة لحمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية من يمتلك خيرة الحاضرة على المركز الأول وعلى الصدارة. ثاني المراكز التواجد من مقثة عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري مقدما لنا مقثة. المركز الثالث حضور مطرة سعيد بن علي بن حمد بن صلعة المري. والمركز الرابع تقدم نهب لعجب بن سالم بن فهد المرابقة الهاجي. والمركز الخامس وصول وتقدم من قبل ذهول، أو هنالك من الجانب الأيمن دانا لحمد محمد بن فهد بن سالم بن ذخير الله، وكذلك وصول ذهول لعلي بن حمد بن عبد الله بن شعيل مع المركز الخامس. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة. ونذكر بجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيكاب، هي الجائزة المقدمة لمن يفوز معنا بهذه الانطلاقات ويحظى بأول المراكز. بدأت التغيرات من هذه الشعارات الحاضرة المتواجدة وصولا بذهول من أذعتها قبل قليل على المركز الخامس، تسللت وتجاوزت وانطلقت إلى المركز الرابع والثالث والثاني حتى تواجدت مع المركز الأول معانقة بالرقم 1 وتحمل الرقم 1 وتتواجد حاملة شعار بن شعيل علي بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل المري على المركز الأول مقدما هذا الشعار الشطرنجي ليبدأ بملاعبة الشعارات بتغيير المراكز بتقديم العروض الجميلة والمميزة. المركز الثاني خيرة حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية مقدما لنا شعار بن الدعية، مقدما لنا شعار اسعفة واسعاف وبارودة وعزامة والاسماء الكبيرة التي ترافق ايضا هذا الشعار. كذلك شعار بن الدعية القادم من الجانب الايمن بدأ يغير من مركز الى مركز لاول نداء تصل الثيبة. راشد بن محمد بن حمد بن محمد بن الدعية يقدم لنا شعار على البداية وعلى المركز الأول. المركز الثاني ذهول علي بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل. المركز الثالث عند بن الدعية عند أيضا علي بن سالم بن سنيد الدعية من يرافق هذا الشعار بانطلاقاته وتحدياته. المركز الرابع وصول مشاهدينا الكرام من قبل الشهنية سالم بن سليمان بن سيف الدوحاني من يقدم لنا انطلاقة شعاره مع المركز
الرابع. المركز الخامس التقدم من شعار المنخس، من يقدم لنا مقثة عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري على المركز الخامس. مع المركز الخامس ومع خامس التحديات الأسماء الخمسة الأولى بدأت تنعزل عن بقية الأسماء وعن بقية المراكز والشعارات. تبدأ بالانطلاق مع هذه اللحظات، تبدأ التغييرات وتبدأ أيضا شعار بن الدعية يذهب إلى الصدارة. يقدم لنا انطلاقة خيرة مع أول المراكز ومع مقدمة هذا الشوط حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية، من يقدم ويمتلك خيرة على البداية وعلى الصدارة وعلى المركز الأول بمتابعة الوالد علي بن سالم بن سنيد الدعية، من يقف خلف هذا الشعار، من يقدم أيضا الانطلاقات الجميلة والعروض المميزة بأيضا خبرة السنين في عالم التضمير. أحد فطاحلة المضمرين القدامى يقدم لنا خير في اللحظات الأخيرة. الله يا بن الدعية الأقرب للسيارة حتى هذه اللحظات، لكن ذهول على المركز الثاني من الأسماء الخطيرة. بن شعيل علي بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل المركز الثالث. المنخس خادم مع مقثة عبد العزيز بن كردي بن طالب. المنخس يقدم لنا مقثة المركز الرابع. وصول مطرة مع ابو صلعة. خامسا تقدم من قبل الدوحة جابر بن علي بن سالم بن مهير المري، ولكن نعود الى خيرة على البداية، خيرة على المقدمة. المنخس خادم. الله يا مقثة وخيرة ومقثة بن الدعية. المنخس وبن الدعية في صراع ونزاع لاكتساب نقطة في هذا الشوط، ولكن الدعية يقدم لنا خيرة على البداية. سالم بن علي بن سنيد الدعية المري على المركز الأول، لكن مقثة خيرة مقثة تغير إلى البداية. المنخس من يمتلك مقثة ناصر بن هدوب، من يتابع انطلاقة مقثة، من يقدم لنا مقثة الثاني والتبريكات. نزف لمالك مقثة عبد العزيز بن كردي بن طالب. المنخس المري المركز الثاني وصلت خيرة. سالم بن علي بن سنيد الدعية المركز الثالث. وصلت مشاهدينا الكرام على المركز الثالث ذهول علي بن حمد بن عبد الله بن شعيل المركز الرابع. وصلت مطر السعيد بن علي بن حمد بن صلع على المركز الخامس. كان الوصول من قبل مرضية لحمود بن حميد بن عثعيث بن سليم الراشدي. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا المنافسة التي حضرت في هذا الشوط وشاهدنا مقثة من خطفت سيارة هذا الشوط. توقيتها الزمني إذا بحضراتكم حفلنا الكريم مع أيضا لحظة وصول مقثة واكتسابها نقطة هذا الشوط. هذه لحظة وصول مقثة إلى خط النهاية، معلنة الفوز والناموس محققة الأول مراكز 5 دقائق و51 ثانية، جزء واحد من الثاني تبريكات نزفها لعبد العزيز بن كردي بن طالب منخس المري. المركز الثاني كان وصل من قبل خيرة 5 دقائق و51 و63 جزء من الثاني تبريكات حمد بن سالم أو اللي سالم بن علي بن سنيد الدعية. المركز الثالث كان وصل من قبل ذهول. توقيته الزمني لحظة الوصول 5 دقائق 2 أو 54 ثانية 20 جزء من الثانية. تبريكات لعلي بن حمد بن عبد الله بن شعيل على هذا الفوز المستحق وحصول ذهول على المركز الثالث. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح وفي هذا المهرجان، مهرجان بطوله كاس اسيا. وعلى بركه الله ينطلق الشوط السادس عشر الخاص للقعدان الحقائق من مسافه 4 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه والباحثة عن الناموس. نبدأ مع أول الأسماء
ومع أول المراكز وأول التحديات. نبدأ مع عايث على أول المراكز. عايث بشعار محمد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور يقدم لنا عايث على أول المراكز وأول التحديات. ثاني الأسماء وثاني الشعارات هنا على ثاني المراكز وثاني الانطلاق. من يحمل الرقم 46 سوف تأتينا معلوماته بعد قليل. ثالث المراكز يتقدم مع ثالث المراكز الحذر صالح بن حسين بن محمد بن صالح آل جرحب. وهناك الاسم القادم مع رابع المراكز دينار محمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء الحوت بشعار راشد بن هادي بن محمد بن محسن بن ديلة مع خامس الأسماء. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة والمندفعة. ولكن أعود مع الأول الأسماء، أعود مع عايث بشعار محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور يقدم لنا عايث على أول المراكز وأول الشعارات. ثاني الأسماء وثاني الانطلاق. من ينطلق على ثاني المراكز هنا ينطلق مع ثاني التحديات. وثالث المراكز دينار محمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء القادم والمنطلق رعد فهد بن ناصر بن محمد المري يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء القادم والمنطلق من الجانب الآخر زعفران عبد الله بن ناصر بن عبد الله الربيع الكواري مع خامس المراكز. ولكن أعود مع المكسور. المكسور يتقدم مع أول الأسماء وأول الشعارات. يقدم لنا عايث محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور مع أول الأسماء من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. المكسور على المقدمة والصدارة. ثاني المراكز شاهين مع ثاني الأسماء ينطلق بشعار سعيد بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت مع ثاني المراكز وثاني التحديات. شاهين بشعار البخيت. ثالث المراكز دينار محمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري غير إلى ثاني المراكز. ثالث المراكز يتقدم رعد فهد بن ناصر بن حمد المري مع ثالث المراكز. رابع المراكز قرنتي بشعار حفيظ بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري مع رابع الأسماء ورابع الشعارات. خامس الأسماء القادم والمنطلق عزام راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يتقدم مع خامس الأسماء. وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة قادمة. أرى سيل جارف الله الله. ولكن البداية والصدارة المقدمة والانطلاق الأول الله يا المكسور. المكسور مع البداية مع عايث محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور يتقدم مع الانطلاق الأول ومع التحدي الأول. الكيلومتر الأخير يا المكسور ركز. أرى الأسماء والشعارات قادمة. ثاني الأسماء القادم والمنطلق عزام راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. ثالث الأسماء القادم ذرب بشعار عبد الله بن راشد بن صقر المريخي يتقدم مع ذرب على ثالث الأسماء. رابع المراكز يتقدم وينطلق سياف فرج بن حمد بن فرج المري. وحايز قادم مع خامس الأسماء بشعار عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله الزعبي. ولكن المكسور مع الفوز والانتصار يقرد خارج السرب. هنا ينطلق مع عايث ينطلق محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور يتقدم مع عايث على أول الأسماء وأول الشعارات. تويوتا لاند كروزر بيك اب مع عايث على المقدمة. ثاني الأسماء يتقدم سياف فرج بن حمد بن فرج المري حايز مع ثالث الأسماء. ولكن المكسور مع الفوز والانتصار من بداية الانطلاق.
وعايث على المقدمة حتى خط النهاية. تهانينا والناموس لمالك عايث على هذا الفوز والانتصار، واسعد الله صباحك يا المكسور على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن سالم بن رفيد المكسور على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني المراكز سياب بشعر فرج بن حمد بن فرج المري. وفي رابع المراكز ثالث المراكز عزام بشعر راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. ورابع المراكز حايز بشعار عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. وخامس المراكز النابي بشعار حمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك عايث. التوقيت الزمني 5 دقائق 52 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن سالم بن رفيد المكسور على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني المراكز وصل سياف. التوقيت الزمني 5 دقائق 54 ثانية و24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك سياف فرج بن حمد بن فرج المري. ثالث المراكز 5 دقائق 55 ثانية وجزء واحد من الثانية. تهانينا والناموس لمالك عزام راشد بن علي بن سالم بن سريد الدعية. فتهانينا والناموس للجميع. التواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام مع تحديات هذا السباق بطولة كأس آسيا الذي ينطلق من هنا من ميدان الشحانية ميدان التحدي. ينطلق شوطنا 17 شوط مخصص للإبكار. الحقائق وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع المقدمة وصدارة هذا الشوط مع عالية لمسعود بن جر الله بن سالم بن مسعود. بشريدة يتقدم على المركز الأول بينما المركز الثاني. نتابع القادمة مشاهدينا الأعزاء. هنا القادمة مصدر لصالح بن حمد القمرة المري يتواجد على المركز الثاني من خلال تقدم مصدر. بينما المركز الثالث نتابع مزاحة محمد بن فهد بن محمد بن فهد بن دخيل الله يتقدم في هذه اللحظات مع ثالث المراكز مع انطلاقة مزاحة وكذلك القدوم والتحدي مع سردة لسالم بن علي بن سالم الجربوع المري. وخامس المراكز نتابع الوصول من قبل المسحبية لراشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يتقدم في خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى مع النداء الأول عبر قناة الريان الفضائية. ونعود مباشرة إلى عالية. هذه عالية متصدرة على هذه الأسماء بشعار بشريدة مسعود بن جر الله بن سالم بن مسعود. بشريدة المري يتقدم على المركز الأول بينما المركز الثاني وصلت في هذه اللحظات مشاهدينا الأعزاء تقدم السردة سالم بن علي بن سالم الجربوع المري. والمركز الثالث أرى الشعار القادم مع الغزيل علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري. وكذلك الوصول والتحدي في رابع المراكز. أتابع الوصول من قبل الجذابة فرج بن عايض بن فرج العذبي المري. بينما المركز الخامس أتابع المسحبية الله يا المسحبية راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يتقدم في هذه اللحظات مع المسحبية على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى. ونذهب إلى شعار بشريدة على البداية يقدم لنا عالية بمستوى عالي بانطلاق مميز. هذه عالية مسعود بن جر الله بن سالم بن مسعود. بشريدة العذبة المري يتواجد مع هذا الانطلاق يتواجد مع هذا التحدي ولكن وصلت الجذابة
فرج بن عايض بن فرج العذبي المري القادم، ولكن المسحبية هنا القادم مشاهدينا الأعزاء لراشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية، والمركز الرابع وتابع القدوم من قبل تذكار محمد بن سعيد محمد الخيارين القادم مع تذكار في رابع المراكز، ولكن الصدارة ما بين المسحبية وكذلك مشاهدين الأعزاء عالية، ولكن المسحبية سحبت بساط المركز الأول وخطفت الصدارة، انطلقت بشعار راشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية مع الكيلو المتر الأخير. هذه المسحبية على الصدارة، ولكن عالية مسعود بن جر الله بن سالم بن مسعود بشريدة يتقدم مع المركز الثاني وثالث المراكز. وتابع القدوم وتابع التحدي من قبل هذا الشعار المميز مع مصدر صالح بن حمد القمرة القادم مع مصدر المركز الثالث، ولكن نعود مع المسحبية على الصدارة، سحبت المركز الأول، سحبت بساط الناموس. الله يا المسحبية على الصدارة، المسحبية مشاهدينا الأعزاء تخلص الفارق وتنطلق بهذا الأداء المميز، ولكن شعار بشريدة مع عالية والمسحبية، ولكن عالية مسعود بن جر الله بن سالم بن مسعود بشريدة العذبة المري يعود إلى المركز الأول، يعود إلى الصدارة، ينطلق بهذا الأداء المميز، ولكن شعار السندباد القطري مع مصدر صالح بن حمد القمرة المري مع ثاني المراكز. وهنا شعار بشريدة مع عالية ومصدر، ولكن مصدر مشاهدين الأعزاء، مصدر وعالية اللحظات الأخيرة، خط النهاية مشاهدين الأعزاء ما بين مصدر وعالية، ولكن عالية بانطلاق عالي بأداء عالي. تهانينا لبشريدة على هذا الفوز، تهانينا والناموسي مسعود بن جر الله بن سالم بشريدة العذبة المري. المركز الثاني مصدر لصالح بن حمد القمر. المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الكرام هقاوي لجابر بن علي بن محمد بن هوبش المري. المركز الرابع تفريع لسالم بن زيد بن راشد آل بحيح المري. وخامس المراكز جاءت في مشاهدينا الاعزاء المسحبيه لراشد بن علي بن سالم بن سنيد الدعيه. اذا مشاهدينا الاعزاء نعود الى التوقيت الزمني والتهنئه لمالك عالية على هذا الفوز والأداء العالي لمسعود بن جر الله بن سالم بن مسعود بشريدة المري. كما نتابع مشاهدينا الأعزاء لحظات التوقيت الزمني ساعة وصول عالي إلى خط نهاية 5 دقائق 53 ثانية 41 جزء من الثاني. تهانينا والناموس على هذا الفوز. المركز الثاني مصدر صالح بن حمد القمرة، والتوقيت الزمني 5 دقائق 53 ثانية و47 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حلت فيه هقاوي لجابر بن علي بن حمد بن هوبش المري، والتوقيت الزمني 5 دقائق 56 ثانية و4 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط 18 في مجمل الأشواط الصباحية. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هنا ومع أشواطنا الصباحية هي 20 شوط سيارات، وفي المساء هناك رموز المساء أيضا مع 15 شوط هناك نتابعها في هذا المساء بإذن الله تعالى. نعود إلى مقدمة الشوط وانطلاقة شوطنا 18. نتابع المراكز الأولى المتقدمة. هناك المقدمة اللي على المركز الأول اللي هي هناك نتابعها ظن لمحمد بن مسعود بن سالم بشريدة المري على المركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني هناك وسن على المركز الثاني. في هذه اللحظات منطلقة وسن لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الثاني. في هذه اللحظات نتابع هذا الانطلاق مع المركز الثاني، بينما النقلة على المركز الثالث. المركز الثالث نتابع هنا القدوم
في هذه اللحظات اللي هي غارة لراشد بن مبارك بن حمد الشهواني على المركز الثالث، بينما هنا في هذه اللحظات اللي واصله مزون لجابر بن محمد بن حمد الدعية على المركز الثالث. في هذه اللحظات هناك نتابع القدوم اللي هي ايضا السيلية لصالح بن حسين بن محمد بن صالح الجرحب ايضا قادمة مع المركز الرابع. المركز الخامس هناك شعار الدعية على المركز الخامس مع مزون لجابر بن محمد بن حمد الدعية. نتابع وإياكم هذا الشوط وانطلاقته واندفاعات هذه الأسماء المنطلقة، وأيضا هناك في هذا الأداء، ولكن نعود إلى المقدمة وإلى الصدارة وإلى المركز الأول. هناك اللي يظن لمحمد بن سالم أيضا بن مسعود بن سالم أبو شريدة على المركز الأول وعلى المقدمة. نتابعها ونتابع انطلاقتها في هذه اللحظات مع المركز الأول في الصدارة بالمقدمة. يا سلام هنا بشعار أبو شريدة ومع ظن، بينما المركز الثاني نتابع هناك اللي وسن سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الثاني مع وسن. المركز الثالث نتابع غارة راشد بن مبارك بن حمد الشهواني على المركز الثالث. المركز الرابع هنا شعار الدعية شعار الفائزة، أيضا هنا نتابع أيضا مع مزون جابر بن محمد بن حمد الدعية. المركز الخامس شعار بن جبران أيضا قادم في هذه اللحظات مع خشفة لراشد بن هادم بن محمد بن محسن بن ديلة اللي على المركز الخامس. في هذه اللحظات نتابع هنا هذا الانطلاق، ولكن نعود إلى المقدمة ونعود اللي هناك ايضا واصله العجله لعبد المحسن بن سالم بن جبران، ولكن نعود الى ابو شريده الى ظن يا ظن الله يا ابو شريده على المركز الاول من ايضا خطف السياره بالشوط الماضي. هناك شعار ابو شريده، وها هي ايضا تشاهدون ايضا السياره الثانيه في طريقه الى عزبه ابو شريده اللي على المركز الاول وعلى مقدمه هذا الشوط. بينما أرى هناك بدأت العجلة بالعجلة أيضا هنا في هذه اللحظات، وبانطلاقتها على المركز الثاني واندفاعتها بشعار بن جبران مع أيضا عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران. المركز الثالث بن مهيرة قادم مع عزة لجابر بن طحنون بن جابر بن مهيرة على المركز الثالث. المركز الرابع في هذه اللحظات مزون جابر بن محمد بن حمد الدعية وبقيادة راشد بن حمد أيضا، ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى الصدارة. السويك يلمع والعيون تدمع، والله اللي يعطي ويمنع، وال600 متر الأخيرة ويبدو لي ظن أبو شريدة على ظنه فيها أيضا ما خيبت الظنون يا أبو شريدة. الله يا مسعود أيضا مع هذا الأداء ومع التحدي ومع الانطلاق. هناك ظن محمد بن مسعود بن سالم أبو شريدة المري. يا سلام ابتعدت كليا اندفعت بالسيارة أيضا بالفوز بالتحدي مقيضها على السيارة. يا سلام الله يا ظن سلام وتحية واحترام لظن ولمالكها محمد بن مسعود بن سالم أبو شريدة المري. سلام وتحية واحترام على هذا الفوز وساعة وصول ظن إلى خط النهاية منتزعة هذا الكلوزر في هذا الشوط. تهانينا لمحمد بن مسعود بن سالم أبو شريدة المري من وصلتنا على المركز الثاني. نتابع بحث لمهدي بن مانع بن محمد العجمي المركز الثالث، اللي شواهيق اللي خالد محمد بن علي بن سويري المري المركز الرابع فرق لناصر بن عبد الهادي بن ناصر بن دلهم الهاجري. المركز الخامس وصلت هناك العجلة لعبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المركز الخامس. ايضا هناك العجله هي اللي وصلت المركز الخامس. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا هذا التحدي والفوز وساعه الوصول هناك الى خط النهايه مع ظن وتوقيتها الزمني. نتابع في هذه اللحظات 5 دقائق و53 ثانيه و97 جزء من الثانيه. تهانينا لمالك ظن محمد بن مسعود بن سالم
بوشريدة على هذا الفوز وانتزاعه لسيارة هذا الشوط. بينما وصلت على المركز الثاني هناك من وصلتنا اللي هي بحث أيضا، من تبحث عن الناموس هنا بشعارها وتوقيتها الزمني 5 دقائق 57 ثانية 92 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك بحث هادي بن مانع بن محمد العجمي. بينما وصلت على المركز الثالث هناك اللي هي شواهيك توقيتها الزمني 5 دقائق 58 ثانية 38 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شواهيك خالد محمد بن علي بن سويري المذ. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأفاضل، انطلق في هذه اللحظات شوطنا 19، شوط ما قبل شوط الختام، يحمل لنا منافسة جديدة وتحدي رائع على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن انطلاقة مهرجان بطولة كأس آسيا. نسير مع هذا الشوط الذي يحمل لنا جديد الإثارة والتحدي. تويوتا لاند كروزر بيكاب هي الجائزة لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكل الأسماء المندفعة هنا بين جنبات ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجن، مباشرة إلى المقدمة والصدارة إلى المركز الأول، حيث تواجد اليرموك في مقدمة الشوط لفهد بن عبد الله بن سالم الحوسني من يقدم اليرموك في الصدارة وفي مقدمة هذا الشوط. بينما النقلة مع المركز الثاني يتابع التقدم من غند على ثاني المراكز جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، ولكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل غزوة اللي بدأت تغزو الصدارة مبكرا في تحديات أول الأمتار. راشد بن سعيد بن راشد المري من يقدم لنا غزوة في موقعها هذه اللحظات إلى مقدمة الشوط. ننتقل مباشرة إلى المركز الرابع لنتابع التقدم في هذه اللحظات من عزامة لسنيد بن علي بن سالم بن سنيد الداعية من يقدم لنا عزامة على المركز الرابع. بينما في خامس المراكز وصلت وقار لخالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري من يقدم لنا وقار على المركز الخامس. بينما هناك نتابع اسماء قادمة، شعارات واصلة وبدأت في الاندفاع نحو الخماسية الذهبية الماسية. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط إلى الصدارة والبداية لنتابع مسار مركز الصدارة. وقار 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 غيرت في هذه اللحظات، هذه وقار اللي بدلت مشاهدينا الأعزاء، انطلقت في المركز الأول في هذه اللحظة. تعود ملكية وقار لخالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري من يقدم لنا وقار، من يدفع بوقار في مقدمة هذا الشوط. بينما النقلة مع المركز الثاني وفي ثاني المراكز تواجد من غزوة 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 على مستوى المركز الثاني لراشد بن سعيد بن راشد المري من يتقدم مع غزوة في هذه اللحظات على المركز الثاني. أما في ثالث المراكز المركز الثالث عزامة لسنيد بن علي بن سالم بن سنيد الداعية من يقدم لنا عزامة على المركز الثالث. وفي رابع المراكز المركز الرابع اليرموك تتقدم بشعار الحوسني فهد بن عبد الله بن سالم الحوسني على المركز الرابع، والشعار بن ربيعة بدأ يتقدم مع غند على المركز الخامس جبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. هذه نتيجتنا مع ثاني ندى على مسار وتحديات هذا الشوط. هذه اللقطة الجميلة من قناة الريان الفضائية المتابعة لهذه الاندفاعات الصباحية الجميلة على ميدان التحدي 1200 عن خط النهاية. وهذه المقدمة مع وقار، ووقار مع مقدمة الشوط في هذا الأداء المتميز. هذه وقار مشاهدينا الأعزاء منطلقة بالمركز الأول، هذه وقار في مقدمة الشوط، هذه وقار مع الكيلومتر الأخير، أجواء الكيلومتر المثير، وهذه وقار في هذا الأداء الكبير وعصاها في الابطان. ما شاء الله وتبارك الرحمن
شوف هذا الاندفاع الجميل مع مركز الصدارة بتقدم وقار في هذا الشوط. العايدة ملكيتها لخالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري، بينما في الملاحقة تأتي عزامة سنيد بن علي بن سالم بن سنيد. الداعية ورصد الوصول على المركز الثالث، بدأ التحرك والاندفاع، بدأ التقدم في هذه اللحظة من غزوة. راشد بن سعيد بن راشد المري بدأ يسير بغزوة على المركز الثالث، ولكن قادم الزعبي مع شوميل. فيصل بن مزاحم بن غدير بن فلاح الحسان يتقدم مع شوميل، ولكن المقدمة حتى اللحظات علامة فارقة نتابعها من خلال هذا الأداء الجميل، من خلال هذا الاندفاع الكبير. وقار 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 مع الناموس، وقار مع السيارة مع اللحظات الأخيرة، كما نتابعها هنا في هذا الأداء وفي هذا الانفراد في مقدمة الشوط. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه وقار مشاهدينا الأعزاء، انطلقت بالمركز الأول. هذه وقار أعلنت التواجد وأكدت الحضور في هذا المهرجان. تهانينا لخالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري. سلام وقار سلام. لحظة الوصول إلى خط النهاية. المركز الثاني من فاجأتنا مطرة في اللحظات الأخيرة لحمد بن محمد أبو صلعة، من وصلت على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت شوميلة لفيصل بن مزاحم بن غدير بن فلاح الحسان. وفي المركز الرابع وصلت عزامة السنيد بن علي بن سالم بن سنيد الداعية. وخامس المركز الخامس وصلت غند لجبر بن فيصل بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء للخمس المراكز. أول الأسماء الواصلة إلى خط النهاية، بينما ملخص الشوط ولحظات الإعادة لنتابع وقار لحظة وصولها إلى خط النهاية. قاطعة مسار 4 كيلومتر في فترة زمنية مقدارها 5 دقائق و50 ثانية 58 جزءا من ثانية. تهانينا لخالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري على فوز وقار بالمركز الأول في هذا الشوط وانتزعها سيارة هذا الشوط. تهانينا له والناموس على حضور وقار، الحضور المشرف في هذا الأداء الصباح الجميل. المركز الثاني من فاجأتنا في الأمتار النهائية ووصلت مشاهدينا مطرة، وتوقيتها الزمني هو 5 دقائق 53 ثانية 81 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن محمد بن حمد أبو صلعة على فوز مطرة بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت شوميلة، توقيتها الزمني 5 دقائق 54 ثانية 27 جزء من الثانية. تهانينا لفيصل بن مزاحم بن غدير بن فلاح الحسان. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، هكذا انطلاقة شوط الختام، ختام هذه الفترة الصباحية المتميزة وانطلاقات سن الحقائق والأربع كيلومترات الحاضرة والمحددة مسار هذه الانطلاقات الصباحية المتميزة. نسير مع هذه الأسماء والشعارات المتميزة الحاضرة أيضا في هذا المسار المميز والجميل. نسير مع هذه الشعارات والأسماء الكبيرة المشاركة مباشرة مع البداية مع المركز الأول. أول الأسماء الحاضرة هناك التماس سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت
من يقدم لنا شعاره المتميز مع البداية وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع ثاني التحديات الشامخة عبد الله بن سعيد بن مبارك بن محمد الغيلاني من يقدم لنا شعاره مع المركز الثاني، أحد الضيوف القادمين من السلطنة للمشاركة هنا في أرضية ميدان التحدي، بينما أتابع المركز الثالث من تتقدم في هذا المسار المتميز والجميل هنا الريم سالم بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي، بينما أتابع الدخول والوصول من صناعية من تصل محمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية وصناعة هنا مشاهدينا متابعينا الكرام، بينما أتابع التقدم والوصول أيضا هنا في هذه اللحظات من قبل اللي واصله في هذا المسار المتميز والجميل. الوصول هنا من الواصلة عبد الله بن ناصر بن عبد الله بن ربيع الكواري من يتقدم أيضا مع مستوى المركز الرابع والمركز الخامس شعار الغيلاني من يقدم لنا انطلاقة الشامخة مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار الرائع والجميل، لكن لنا عودة مع البداية مع صدارة هذا الشوط مع التماس مع البداية سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت من يقدم لنا شعاره مع البداية مع المركز الأول من يقدم لنا التماس هناك مع البداية والصدارة الأولى يا سلام، بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من ميمنة الميدان في هذه اللحظات. هناك من تتقدم في هذا المسار نوافة إبداح بن فهد بن صقر بن عسيلان الخالدي من يأتي مقدما لنا انطلاقة أيضا هذا الشعار مع المركز الثاني المركز الثالث. وتابع الوصول من شعار العطية أو شعار هناك أيضا العذبي من يقدم لنا انطلاقة حضور الريم سالم بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي، بينما المركز الرابع يتقدم هنا شعار العطية مع انطلاقة أيضا صناعة محمد بن عبد الله بن خالد بن عبد الله العطية، والمركز الخامس وتابع الدخول والوصول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار المتميز والجميل يا سلام. وتابع الدخول والوصول من الواصلة عبد الله بن ناصر بن عبد الله الربيع الكواري، وايضا دخول في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من قبل ايضا في هذه اللحظات اللي واصله متقدمه في هذا المسار. يبدو لي ان شعار مشاهدينا الكرام العطيه قادم على مستوى المركز الخامس، لكن نعود مع البدايه نعود مع المركز الاول مع شعار البخيت من يقدم لنا تحديات المتميزه والجميله والرائعه مع البدايه مع المركز الاول. التماس من تقدم لنا هذا العطاء وتقدم لنا هذا العطاء المتميز والجميل مع شوط الختام. الله يا سلام، التماس مع المركز الاول، بينما المركز الثاني وتابع التقدم من نوافه ابداح بن فهد بن صقر الخالدي مع المركز الثاني المركز الثالث من يتقدم هنا في هذا الانطلاق شعار العذبي ايضا يصل مقدما لنا هذا الاداء المميز والجميل مع انطلاقه ايضا مشاهدينا متابعينا الكرام من تتقدم في هذه اللحظات هناك في هذا الانطلاق المتميز والجميل والرائع. يصل شعار العذبي مقدما لنا تحديات المميز. المركز الرابع شعار بن جبران يصل مع انطلاقه حضور متعبه علي بن سعيد بن مبخوت بن قمعان القربوعي في هذا المسار. وتابع ايضا الدخول والوصول مشاهدينا الكرام من ذعاذيع راشد بن هادب بن محمد بن محسن بن نديله يصل ايضا مع المركز الخامس في هذه اللحظات، بينما اتابع شعار الشنجل ايضا قادم في هذا الانطلاق والمسار الرائع والجميل. لكن الله يا التماس مع البدايه، التماس مع المركز الاول، لكن تابع هذا الوصول، تابع هذا الاداء المميز والجميل. الوصول هنا شعار جابر بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي من يقدم لنا تحديات المميزه ويشكل الضغط في هذا المسار، لكن البخيت والعذبي في معركه طاحنه. الله الله الله، تابع هذا الاداء المتميز والجميل. التماس ولا العذبي يحاول مع الامتار الاخيره الظبي، لكن التماس الله يا
يا سلام، شعار البخيت، شعار الغشاميات، من يحضر ويقدم لنا التماس في هذا المسار المميز والجميل مع انطلاقة التماس. سلام التماس، سلام، سلام البخيت، سلام. أسعد الله صباحك على هذا الفوز وهذا الانتصار، وسلمة يمينك على هذا الأداء اللي تقدمه التماس. تهانينا والناموس البخيت على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت الضبي مشاهدينا الكرام بشعار جابر بن خجين بن عايض العذبي. المركز الثالث وصلت متعبة لعلي بن سعيد ومبخوت الجربوعي، بينما المركز الرابع كان الوصول من همدولة مسفر مبارك بن مسفر الشهواني الهاقلي. للمركز الخامس كان الوصول من ذعاذيع لراشد بن هادب بن محمد بن محسن بن نديله. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن التماس كانت حاضرة منذ بداية هذا الانطلاق وتحقق هذا الناموس الغالي مهدية شعار البخيت هذا الفوز وهذا الانتصار مع شوط الختام. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت وشعار الغشاميات من يحضر، مقدما لنا ايضا احد النوعيات واحد الاسماء الكبيره التي يمتلك هذا الشعار. 5 دقائق 51 ثانيه 60 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس الى سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت على هذا الفوز. المركز الثاني وصلت الضبي وتوقيتها الزمني 5 دقائق 51 ثانيه 97 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس الى جابر بن خجين بن عايض بن فرج العذبي على هذا الفوز. المركز الثالث من وصلت مع ثالث التحديات مشاهدينا الكرام ايضا متعبه وتوقيتها الزمني 5 دقائق 55 ثانيه 54 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس الى علي بن سعيد بن مبخوت الجربوعي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذه ايضا الانطلاقات الصباحيه المتميزه، وها هي قناه الريان واللقطات الجويه المتميزه التي تلقط ايضا ميدان الشحانيه. نذكر من خلال هذه الصفحه التي تظهر على شاشه قناه الريان الفضائيه بصاحبه الشوط الاول الرئيسي بهذا الصباح، وهي الشايبه بشعار خالد بن عبد العزيز بن محمد ال سالمين السويدي من قدم لنا ايضا الشايبه مع اول اشواطنا الصباحيه. بينما نذكر بايضا صاحب الشوط الاول الرئيسي للقعدان الحقائق وهو السيل، ويحضر شعار عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي بن جابر البريدي مقدما لنا السيل مع اول اشواطنا الصباحيه للقعدان الحقائق. بينما مشاهدينا الكرام نذكر بصاحبه او التوقيت الافضل والاميز في هذا الصباح او معزز نعم لعبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران الجربوعي من قدم لنا ايضا معزز بالتوقيت زمني وقدر 5 دقائق 50 ثانيه 54 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس على هذا الفوز الى بن جبران وتهانينا والناموس الى جميع الفائزين. هكذا مشاهدينا الكرام وصلنا الى ختام هذه الفتره الصباحيه المتميزه، على امل اللقاء بكم في الفتره المسائيه وانطلاقات اخرى واشواط قويه ايضا سوف تكون حاضره في مساء هذا اليوم، فكونوا على الموعد. تقبلوا تحياتي وتحيات طاقم العمل الفني. الى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته.